غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا ميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. إذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعلمون إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذين يميتني ثم يحييني والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون
إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين. وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون. وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينكم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. وأتبتون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم ينته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما
أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنوا به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلونك أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون
والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابن عباس دسان رضي الله عنه بيتوني بقو تقويت مشجيت هذا السقط إيه أورك صلى الله عليه وسلم وقنقو قد أجرمتني لا البيس هس استأبو نيلا هاي ملعون منشبي زباج عرب دير مسجد هتلبي قلت ابن أبرا مخل إبليس الجواب هبو نيلا دون الله سبيت باج أنا هنيبي دود سهيقه ديدي بطل ربجوه ديد سه بيتنين أبن تسبي أورق صلى الله عليه وسلم هستهيق نيلا يا ملعون دود سه دير أمت مسجد هذا سكاك كاك باي زيراج نالدسا نخش على الأبن. الجواب هبوني لا دور أمة جماعة تكون كاك باي زي مسجد هذا روسني باي بخدال جندي سيري خزير ما شولا هل كاكتا سرق خنعان هب أنتي تأسى أنار الجندا هل كاكتا سرق خنعان هدينا بأنتي جدي الشول بوك خدوب هب ملعونك كي عن خجيجار بقخلب جماعة هذا كاك بايزي عدم داندل هي كل هريزي كي أبي زهيق قني لهب ملعون دي دوت سشاي دير أمة علم طلب هبي يلدسا دعاء هبي يلدسا أي هتلي علو داندل يلدسا نخش علم أول هتلي جي هبوني لا جواب ملعون علم تصلي زي دعاء يتلي دور أمة تلو عدم داندل خدال
دون عقلولا وابتسخلينام هبي هيجي رعيجت أدب السنة رو المجلس هل دسارة قوغوروني أبن خدوب جهل ده هي خنيلا دوتسا شيء نخش قلب دير أمة قرآن صلي هل دسين أبن هتليجي جواب هبون لا البسها القرآن صلي زي دور أمة لوهرب مخال دونس أدب رخرب تأخي عدين بي أنين أبن خدوب جي هي خنيلا هل ده دوتسا شيء نخش قلب دير أمة غزوة هبي هل دسا هتليجي جواب هبون لا ملعونة غزوة الهل رقر هل دسا تأدرس سنحان دير بوختل حت أزدا مخل رلا ودون عدوب خط أوليلا صدقة لزي هز قست هبيدل أي أمة تلو جهازخا هب صدقة لزي قست هبيدل للا دير بيت إرال دا خليلا قوقا ديرو ودون قوقالت أسا غرط لي تقول قوقا لبعدين للا وهو دا سبيت سنبوغو نوح أورغس عليه السلام كما يلدس قد إبي وقخون خدو هستا أسكوبي باج أن لا إبليس هسيت خاني لا يا الله السوتوشمان أدامي الحمل أي هزو زورياد قوسين يهبية لدويجي دور بويزيجي بيشنغو كوميك شبجو يتحبولي بأول هل جواب هبوني لا نجدا رات هرب مخل تشياسو بخيل لجي خانت إيجي حساد جوحي كولاري باك ألدا خيختاري عدل تيجي طبيعة هو نجدسا الهمالز تورو عدين بطلقي هولن أمو البسل وهستات سارج خولا شيطان مريد أبن هل خاصية كل ثلو نجر رؤاسها أزو خاصية لون خريال دين الثلواتسل الله سنيت كينوغو هريجي هب إلبيس هالدا سيري بايزارو للثونجي هب إلبيس تأسغو قوقايزابو للثونجي هدنغو بيتس تيزابو لجي هيق تيزابو إلبيس نتلي عمل خاصية تلقيخ هدنغو أورق صلى الله عليه وسلم الحمد ثلو خيرات ثلو أبوني أورق صلى الله عليه وسلم أبو لبوغو سورة الفاتحة أي الحمد توراة هالدبوك عرب أنيلا موسى أورق سوقام يهودي الثلثهين رو أنيلا إنجيل هالدبوك عرب أنيلا عيسى أورق سوقام نصراني الثلثهين رو أنيلا زبور هالدبوك عرب أنيلا داود أورق سوقام مسخ هاريلر أنيلا أي هلاك ليلر أنيلا حذيفة أبو رو أصحاب رضي الله عنه بيتسرب حديث هالدا أبو لبوغو أدي عنو الله جندير حكم قضاء الدارقون سوق المالدت أدي بالله بيتشازي بوك أنيلا ياجي بيتشام بوك أنيلا تنجي مكتب الدا تصالو لبسحبيس أي هتينا تشيس خا هتينا تصالو الحمد تصالي الله الحمد تنجي هبراعي دال الله سهب الله نقخج عليلا يالثونيت أصبو سوليلا أدي عنا الله البس رحمته دال سباشق خدال البس الأبوني لا دوت صدون قوسون كذا هبية العلون دورت أدي عن خال حقي ين أبون هب ملعون هدو لبوجلا ديتسا أدمي الحمل هيت إزهاري لا هزدا بيرتين ريخ إزهاري لا معصية ديتسا هل كينو غوراتشنا أي كيزهاري لا قصرا مقام نختين أبن دوتسا جدوية توفيق قون توريت أرال دوتسا تون أرال دور لازال غوروني هزدات أد كرشل هبيزة ديدك أولاروين أم تنجيت أدي عنا الله أبو لبوغو هب دودا هل قوسيني هاريزة أولار بنوخ هبوغو بيت أرام نوخ أي جال ديدة شول بنوخ الله استشول بنوخ حق خنقو هب نوخ أرال راتس أدال مخلصين أزدات أد كرشل هبيزة دودا أولارو دودا نق
رخلارب خطون دودا نق رخلار خطون أي هزدا كرشل هبيزة دودا كولا البيس هذا نق رخلار زدا إلا كرشل هبيزة كل البيس هذا حق لونجو جوجح البيس هسه هسلو كوميك شعازة وهلدا نق رخلار زي قط إهابورا أي هل رسوني باك بوجو سورة الفاتحة أي الحم أورق السوق صلى الله عليه وسلم بوسون جبريل عليه السلام ملايكة سبج على مخل ملايكة أبو مجو أحب سرير خسر الآيات الرشت إدال البيسة الأبو رب خاجين صدور أدم الخيم القوسين رزروجين أمن هب آيات رشت إدال لا دون دور أمة الدحين قنوك أنا إن أبو جبريل عليه السلام هانش دير بوجي هنا دور أمة جوجح دسا خسرت لي هذا أبن أي الحمد رشت أنا ما خلت دور أمة خسرت لي هذا جيو بوجو نوجو جيو بوجو نيلان أبونا جبريل عليه السلام أورق صلى الله عليه وسلم أبو بوجو الحمد جنسات صلون شو نيلا هو إنجيل توراة زبور قرآن أي كنا نيجي الله هس أورق زو خيرشت أرال أخلت صلى الله عليه وسلم شامل دستباج عنب أبو جهل أنتلو قافلة يلدا داندي الحرب عير أي درام بازار الخلقاي متاح مكة يلدا الشيدل ريت إل كونايزي كون هيج أوغو يزيق كروجل أصحاب زبيقون صدق هوجو أورق صلى الله عليه وسلم هب عير بيخدال أورق صلى الله عليه وسلم ركب حموغو هزول رسوق لجي دو قيمة تحل دي حاجات لجي خالهبون أورق صلى الله عليه وسلم ركعت الهلدالهن خوال بيكرو ريخو موغو تنجي بيت إرهن الله سيسول ركبتهن هب آيات كريشت موغو بيت إرهن الله أبو موغو أبو جهالي ديت ستخورة هب دنيا لخلو بحناخلو لب مالا خلوق من والله جين أبن ديت سدوية خنبوج سلو باك ألدا سورة الفاتحة أي الحمد أصحاب زبزوق مسكين في ألدا جيمون باشمان شوجي هزدي خون عدوه ويتشان بيرتسينا بالله منوك هدين منوك إن هزول راك أزيل سيك أبوغو دنيا لسلو مال ألدا كرشل باتي يلدسا جندا الله رزق خيو أنا سيدا سنبيت هرب حديث هلدا هدين جبيت سنبوغو الحمد لله أتسبس آيات صلى رب مخل الحمد لله رب العالمين صلى رب مخل لله جندير وأتأدي عنه الله سأبو لبوغلا دير خيرات هي الحا وأتأدي عن الحا دير نعمات الرجو دوية دنيا لدقي أخيرة لدقين أمن كيه بلي آيات صلى رب مخل الرحمن الرحيم صلى رب مخل لله دير رحمت صبوغو دوية دنيا لدقي أخيرة لدقي أبو لله بيت إرن الله سبب لب آيات مالك يوم الدين صلى رب مخل ديتسا سلكليت أكلي دوية بوغو دير سلكليت أكلي دوية بوغو دنيا لدقي أخيرة لدقي قبل خدوس بآيات صلى رب مخل إياك نعبد وإياك نستعين صلى رب مخل لله دير كرشل كوميك دوية دنيا لدقي أخيرة لدقين أبو لله بيت إرن الله اهدنا الصراط المستقيم صلى رب مخل دير هداية دوية بوغو دنيا لدقي أخيرة لدقي أبو لله بيت إرن الله صراط الذين أنعمت عليهم صلى رب مخل دير أورق السول شفاعة بوغو دنيا لدقي أخيرة لدقين أبو لله بيت إرن الله غير المغضوب عليهم صلى رب مخل دير خرافي واتأدي عن الحاء دوية بوغو دي عقارتي أي تقرب دنيا لدقي أخيرة لدقين أبل ولا الضالين أمن آيات صلى رب مخل دير خرافي دير تأدي عن دير قدول الحقي ديت صدور تصار خواحلا أي خويزي هبيلا أشقياء أي قصهر العدم الزغورتلا
وقال سعادة أزدا أي بحيت لورب عدم الزغورت أبون هدينا أبو لله بيت إنهن الله تلتسلا الحمد صلى الله عليه هدين جو أطلب جو روحي بعد راه جرا باج نيلا أن سورة الحمد صلى الله عليه خير دين الشوات صل خير دين الشوات صل بيت إنهن الله نتلي تلونو جو الحمد لله حمير النعمات نتلي داريخ كراجي نتلي داريخ هيج الجي أي هدين جو نتلي تلزي جروجل خا خير دين الشوات صل خير دين الشوات صل نتلت سكينة سجونية كهبون ديت سنية هبونا الله السعلون الله استخور النعمات هزيجي تلزي روج النعمات هزيجي ديدا قول حج أقول تخور النعمات هزيجي تسوي السباق خراب الحبير الدشاب قول الشيز عن اللي تاهجي تسيك خونجي خانوس قول الشيز عنجي الشباب قويت الحمد صالزي نتلت الشكر هبون صالزي كلخا خاصكو هل نتلي هل أسهر الخورة لوخكي خير دين الشوات صل دين الشوات صل نتلت الله الشكر هبيزي كله عمير الحج أحيا وليزا بأنا هبجي بيخيج أقول نيت الحدا على شعاز ده هبت إنن الله سبيخي زبيزي تلورال هتلي الله الشكر هبيزي كلا والشكر هبي الخلو الحمد تصلي زبوجو هدينان تجيجي تكرار بلا ديت سنية هبونا الله السعلون الله التلورال جي تلزي روجل جي تيدا قول حج أقول تلورال جي نعمات هذي الشكر هبون توي السباق خرب تجي تعدي جي خاب وطلع عن الحمد صلي الله نتلي كنا زي توفيق تلاقي هب الشكر هبون أما خاصكو تو الحمل شو معناه جلهان هيدين جو حضور جون هبيزيجي كلا خوب الله سيدنا تصلي زيجي الله سي الشكر هبيزيجي نتلي توفيق إيجي الله حسن نعمته نتلي تسيك إنجي تسيك إيجي الله حس داغستان رات زوم مفتنا بالله حس دسا رغت الله دسا جيتون إيجي نتلي العرب هتشال خروج الدين الشلوات صل دين الشلوات صل هزدا بيخول بيجي بيب زوم وجيت أسجي إيجي هدينغو خيريال دين الشلوات صل دين الشلوات صل هل أورجا زوجي أصحاب زب زوجي هل كينكو أسهرل نتلاقي كينكو تسيك كينكو تسيك أيجي الله هس هدينغو خيريال دين الشلوات صل دين الشلوات صل الله هس نتلاقي جاق قشين عن قلبك عرب رزقي هبكيجو عن تسيك ونتلاقي توفيق جي عمل خاصيات كهبيز نتلاقي توفيق جي الله هس هدينغو خيريال دين الشلوات صل دين الشلوات صل نتلاقي جاق هل أسهرل نتلاقي دريخ كرال عدينان أورجا صلى الله عليه وسلم هتينا بشستيت سبيك كروتشيلا هو قلت وانجو أورج صلى الله عليه وسلم يكروتشي هل أورجا سو راسكي هني بوجب أورجا صحت إذا روك أرب هب قايجي هدينجو أورجا سو ياس فات الله عنها قايج نتكينجو الجنة دقيرة خناريجي الله هس نتكير كينوزجو مناها شورا الخنيل كينوجو راتهجي الله هس داغستان راتلدا علم زبيجي أستاذ زبيجي تسيكاجي هزمان شرب حبولي شعيجي تسيكاجي تنجي جاهلية المغ كون علم يدرس نتلي كنا زبي توفيق تلاقي الله سيدنا خيريا دين الشوات صل دين الشوات صل أورق قريد هبولي بقون نتلي أديجي بتشونجي نتلي أورق قريد هورا سجن نتلي بتإنهن الله تأسكي تلوهجي الله أورق وخي زبولي بعمل خسيات نتلي كنا زبي تلاقي الله رازي خزي علون غوري خا الجن شزي علون غوري الله هس علون هبولي بيشابي هرولي الثنات هجي خنيت كنا بقو هبولي بشينا بجو الله هس علون هبولي الثنات هجي تنجي خيريال دين الشوات صل دين الشوات صل أورق صلى الله عليه وسلم شانجي سردو العودنا أورق صلى الله عليه وسلم نيل سبالون نيل شجاح لو تسأل ده سترخان هرين الله استهارو لجو أما نيل أورق وخي زويزين أمن صحاق خويل نيل كعودي أسردو هين عن الله خيريال دين الشوات صل دين الشوات صل أورك صلى الله عليه وسلم جاق قوي سباق خراب قوي سقوي دوخي زولب وحي زولب عمل خسير نتلي تلاقي خ الله سيدين جو نتلي خوات أنو خيريال دين الشوات صل نتلي أسهر الأبنا نجيشو جو أورك صلى الله عليه وسلم واج عرب طبيعة وجهه نتلي ده جاق أبنا ني إن خيل رسول أورك وقخنو جن أمن نتلي تلوزر الخلق بيخي زبيز وجن أمن نتلي قرط شغلاري خلو الله سب أورق ويخي زي أحب خاتشام بوجين ريك خد بوجين أمر الله يجعون سهل دسيجي سلام هدين قدين الشوات صل دين الشوات صل الأسهر ده أسكو هند تلقي هارون أمانة هارون وجل الأسهر أدابل ده أسكو سن إني تلقي بوك إن أن نتلقي حنش أورق ويخونك على نتلقي تليفون از الصورة هجرا خولر أن تلوي فيديو جوا خولر أن شو
نتلت سبيرتسنا الأدب دا استا أسكوسن إنا نيتل الله حسيدين كو جاقوات هجي خان نتلت هرقو أوارك صلى الله عليه وسلم نتلت منحل شوريجين أمن الله حستيجي هارو ليو نتلت قواله يزيجي الله نتلت سوخ يزيجي وخون هدين كو خيريال دين الحلوات صل أوارك وات هجي خجاق نتلت هرقو أبو دون نجو خورق خونو جين ديروات صل جين أبن خيريال دين الحلوات صل أوارك السوراس هذا أسكو شرما خلت نجوت سخسكو دعاء به الله حسي شكر حبي حب أسرع نتلي طولة لخكي نتلي نتكينو جوجي نتلي باتشوني بوجي مناسلوجي الله حسوا كحين قراب هيدينجو أورجا صلى الله عليه وسلم تتلب هيداتلو نتلي رخجين أم دعاء حبي نتلي الخمس دا ثق أبشي نبيك جين علم يتلق رك أنت هرفلو لا تجين أبون هيدينا نتلي الخمس جهريجين أبون تنجي هيدينجو خيريا دين الحلوات صل نجود دعاء حبي هذا غيستن إقليم بركة هذا جاق أحد خود أجين أبن تيجي هبول بيشابي جي مشكلة الرأي مدرسة الرأيت نتلقي هنا بتسيك أجين أم دعاء هبين هالمشكلة مدرسة الخيمة ستأز هريز أجين أم دعاء هبخة هدي نقول خيريا دين الحلوات صل أدي جوسن سوجي أبلا نتلقي سنية هبون ديت سنية هبونا الله هسلور النعمات هزيجيت ليزرو جل النعمات هزيجيت ديد الحج وقلت لور النعمات هزيج الشكر هبون الحمد لله زي جاقا قريخا جاقا قوي السباق خراب أخيري سبحكيل تسعزعل لدينا تسالي زيت وتسيبين نتلك هنا زيقوا توفيق إقليقي تنجي الله رزيب أورك صلى الله عليه وسلم وخي زولي بعمال خسيد نتلك هنا زيقوا إقليقي اللهم أمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب خاسئا وهو حسير. ولقد زيناها رجوما لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. Estağfirullah Rahman hazasa Razi çevşine Fi'lu kavlu yallasa Duda sarak gafurun Kathara kalaldasa Bakhara hit aldasa Biharak aldasa Raziye bugurildi Balahara birdasa Ra'izi haram aldi İtamın yallasa Duda sarak gafurun
içeri hukladasa Dunkışliha bulista Tadri qançe Allahsa Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Qabul Habibi irham Estağfirullah Rahman Tolgumuna hazdasa Munrazi hiç evşinar Fi'lu qavlu yaldasa Duda sarak gafuzun Katharab qalaldasa Bakharab hitaldasa Biharab kıyaldasa Munraziye bugurildi Balahara birdasa Ra'izi haram aldi Aytamın çeyaldasa Duda sarak gafuzun İçeri hukladasa Dunkışliha bulista Tadri qançe Allahsa Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Qabul Habibi irham Estağfirullah Rahman Tolgumuna hazdasa Munrazi hiç evşinar Fi'lu qavlu yaldasa Duda sarak gafuzun Katharab qalaldasa Bakharab hitaldasa Biharab kıyaldasa Munraziye bugurildi Balahara birdasa Ra'izi haram aldi Aytamın çeyaldasa Duda sarak gafuzun İçeri hukladasa Dunkışliha bulista Tadri qançe Allahsa Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Qabul Habibi irham Estağfirullah Rahman Tolgumuna hazdasa Munrazi hiç evşinar Fi'lu qavlu yaldasa Duda sarak gafuzun Katharab qalaldasa Bakharab hitaldasa Biharab kıyaldasa Munraziye bugurildi Balahara birdasa Ra'izi haram aldi Aytamın çeyaldasa Duda sarak gafuzun İçeri hukladasa Dunkışliha bulista Tadri qançe Allahsa Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Qabul Habibi irham من تذكر جيران بذي سلام مزجت دم عن جرام مقلة بدم أم هبت ريح من تلقاء كاظمة أو مضى البرق في الظلماء من إظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن قلت اكفو فهامة وما لقلبك إن قلت استفق يهم أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
بك خير الخلق كلهم. لولا الهوى لم طرق دمعا على طلال ولا أرقت لذكر الباني والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت الوجد خط عبرتي وظن مثل البهار على خديك والعنم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلم. عادتك حالي لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما حلتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صمم. إن اتهمت ناصح الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا أعادت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم. مولاي صل وسلم دائما أبدا سر بدل صل دائما بك خير الخلق كلهم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوة النهم. والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاعة وإن تفتنه ينفطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي أو يصم وراعيها وهي في الأعمال سائمة. وإن هي استحلت المرعى فلا تصم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم خماصات. سلم دائما أبدا على كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أرقت أبواد تضلتي باتنها بيلدي حزر إخلاص كون. حقيقة أبواد دود الله دائم صدقك رجعت يلدي رك الله قهجو الله استسا إنسان كي حقول وعقل شعي حقيقي هجوغو تلقي هجوغو هابو العبادات نتيجة ليش سيتيك أنا عن رتلتيك ونيب رتلتيك أنا عن الله رخصوليب رخصي عيمي في دل غفلت كتاعون
دو حضور ملكات دو يجي شوليب دو سواد الأعظم شبه هقاني أهل سنة بقو حقا نخوراب حديثات أبو الله الجروك آيان إزدسان وتأثي بالعبو جلال أبو بكر عمر عثمان قم علي الجنة ثرخ الجد بسراب خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزدا نخري ثرى أصحاب زبيجي إذ المختار التابعين الجي أعلم الإسلام هدى الأمات هل أهل سنة نخري ثرزي وقاقو إمامجي إذ مذهبجي الله أستيئني بحقا نخبقو ابن خطو لزي عقبة ثلث عقدة الرجل أهل جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسلكين وغلب يرى هجوني يرغي القوة لدوكو دوت لزي كوميك هابوليتشي هلدو أهلو دوخ يرغني طول فوقها أزجي أما هيسونو لب كتما ثولاريب ثالز ما ثيجوني جنديرغو يرى جيرغو شايا ثيجي سباثون كوليب سير سولو كثول أهلك كراب الله لا يلدسا محروم خطولا مشايخ سبزدي خوتين بخراب خالي دافيد أنكي شكا جبوغو أما شايخ سبيرك أثيروت لي رابط أتكي هابونو هزدا أسكوشي الوسيط أثنكون تاها يستشي تدب أمر بوغو إنسا وطني الله لا مطلوب طريقة كنوخ طوري طول دليل شاره جيوشي شرخو زمي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيجوني حتى أزدق قليب دنيا عاشق ثلا أورق سوق أهل سنة تثل عارفون زوق علم جيدي شلا إزوك اللسان أدب جيمة ثلا ديدي أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خديزي حلق بيجونيجي خوجيت أقبكونا رحمن استخون رطلا رالقود صدق وقيني ويلان ريثي فيه هزلخون هابي زيلان هنا رعيجونيجي قاسكي بكونا قوم الدا تشبه هبور إنسان هزوك إن الدارك إزاب جولا روتلون هيلجي ريخصون عطار مجلس عشال ديش وزيعان نورات كواغولا نكوتلان صد عدين تادرش دونيب طوغو حازرونا البركة تصولا كي عريق صنيقي خبره إنال هطائف يثول دي خيرتي هلقون صدقتني جوجع شوانيقي شيبو أرغل هجوهي قاني ركي روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقابوك ونيلن بوكون أبي الله استيت رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوي جوة دال خالو صلاة سلام أورا دستي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي
الدخات وذهب شكرها بزين شرم دالا يثو بسن الدثون بهت أدعنا بمعدار السزين مقصود بوغيل جوهر بخيزين داغستا قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجعل وخلال حضور جمعية كونها بالكلام كير العاطف الله عين بازشواني علم الله دون حق خزينة خازي فرح الله أصل وكاني أهل سلوك ثل موجال البصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال رسول بستان الإقليم ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل سخلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات مجلس نورة بغراب غاسم وقيلنا أحول ركات أمة شعور غيت أدب قراو أهيا سنائي بهجم قريب إسو طريقة الحقيقة ثراز حكم دخل الله ديوانها بزي دين الإسلام أصل صنرال إرشادات أهل دثم الرقوع إجازة كل دخل دبكين كي نزدق ثلا روح زؤمين دور إذنو قهج شيخ أستسا شيطان قودان دفت أسابي شلا دور خاتيت للإنشب إجازة يلدي لما قيت للرو عقل بقلاز دوس قابل هوات أنفرت جسي في سائر شدف اختيار شليب أمر دور هجوغو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق سول مقام غوص سول وقر مرشد سول صبر أيوبيل ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منيرجه وهو قرن يثول هيقيل الدتلولب جواب الضغار جاهل عالم ثلب علم بطلا بسنها باللدي إشكال برخلب راعوا معنا يزدان خنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خربله إثي خواص زقوقا قاتل الأستار قاتل وكجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أنسكوني إخوات نثل معروق شباز شكايات هبول وهد الأمة أدم دورتوني زي عجز ثانيقي زيارات خشي بطول بوغو روتي سيك أنا عانت أعون بأدب تأسسوها من دير خطايا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو يا إمام الرسل يا
أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى بشرا خير من فوق السماء سرى طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي أيها المشتاق لا تنمي هذه أنوار ذي سلمي عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تزلي لك تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ليس كالمختار في البشر فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر أنقذ الدنيا من الظلم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي قمر
قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه
وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصفه لساني هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن والكل من بعد الممات مردهم نحو الإله الواحد ديان الحمد لله الحمد هبوناني طلق ما حميدا شرخت رشتوني رب العالمين سنها بدال سماوي يبلط فوت أدرشتوني الرحمن الرحيم حلي هبوني قرح رحمن سوي رحمة الطليب إياك نعبد عبادة دوي كرباقيها بيان هارج عناني دوي حاجات بالي ودنقي وقيلان رحمنا سجوا دوي هبولي اهدنا بترهان جتوري تيان بيت عرب نخدقيت طلب هبوني دون هادي وقيلان رحمنا ديجوان رحمتك نخدق مطوي توليب وريبو سيمشكي كاكي لبدولا دينه چلري سارا بطبطولارين وريمو كوغي هبدوني الله هاني بقو هبقيتون ملقوقونين بيكي زيرو تلقاب سورة رب مصروح إتلوحي سبها بوريتي تدراي قوته القلب أقبو خيل بتشوف شوحن ويكونا قوت سيبيشي زبي منجاني ويقولي وراتو قنداثو حسابها بنهاري دوسامي نبي
دوساخي بالثلق وكرب رسول فكرها بنويقاتها ما خب بصنو حدودا قلقبان بصنو وقيدا شر خالدا جمولي برخ جيبيكا وقراحة الدات لجول بمخاف منكرنا في رسولك الله قيقيتاي ردلت آدي وخون حلط دي إندال محشر الدي قبون نمثي قيتاي حلط دات سويتون هابول بمخاف حلط جاوب تلزي كل بثي قيتاي هابورا قيباشون رقوناغو مناهل راشولي سيرت قوچونگي دويگو شاربوتول شطر خلاغو ساديرا بيگيثي عمل صليل شانگي اور غلبو بي مسكين دوداتات مقروطي شرطي دا طالب ابدودا شانگي جاوبوغي دودا سنبوسي ديت ابلحتو يثو بيكي لبدودا بيتر احو لبقوه هنجيقو احي ناخا احو ندوي فايدا كيلارو متر بوني خوك شب بچينا دور بيت ارالدي اوهن احو بشاي بحرب حكيل رحمن استرعون قرح الهابيزي استغفر الله توبوكي هابي هابوشين الدسارك كيفاش مثول شيطان خلدان عمرو يان عذر باشن كثاي بيت إرهان سدا عمل كشتانيجي منتوبوجين أساسو هايلان هاربي چسدا ورسون دوسا درگو اعزاء كوشا اعمال زدا كوتا يلدسان كوشا اعمال زدا روح ثرب شيخ كي غيزدو يقو زحمة لبين كيك الاز داهقون هبي تربية مفصل دا بوجوغي هالغ ثوليين حين قربك الداكو ميكاثيشي عنجيكو حدوري تخطي زيقورين محشر الدشافي حاجة ثوليين أحيط أمي مسكين أهل الله هزدي محشر الدشافي حاجة ثوليين أحيط أمي مسكين أهل الله هزدي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيب بنايا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي وربي العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصافي الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيب بنايا كرام
وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام. أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم، وراحت روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام. سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام، وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام. مناها عمل وعبادتها دوديرت لبوق وصبيش سلاغ دخي زيارات وجعوني وقين وسيلة رشتادي يا حبيب الله. حرام الدبوق بعشق سنشوقو سفر بخشان دور مدين الدي دي أدبت يالدت أساقي شهون هوي حبي قبل فقير ومسكين أقودون الألداد الغمر بخون هداية شنور كراندي شيشيب فركن خلفاء أسكو سانيقي إزمن شق خديزي هنرقي عجيب علو خان بعمر عخودا أراو علم صالو ليش نختا خود أراو دور وارس زبازل أمر طوبليو أها قرح الهابي حشر وديدا حسادا زجور زشخشوق ربراك رحمن سدي أحي سخابيلان هستاقي ديداقيت أساقي شهون طريت يا أحي يا حبيب الله دور شفاعة الديك وصنرا شرال شرقوري توقي يا رسول الله رحمة سنوي تارا وخلقات الله هدي هويد قعاك الله دور إرسي لزود دور محرب بكي دلري سنقون ريل رخايا الله برازداد ساشي بليب دور موسى الله يالدانك بشدال شمسون شاف الله رب شخل فيد شيب دوسات أدحش رب حرام شورات أسكيني تشجوغو ميرخون طولب كوز مجاني وقدار ومدينة يسول أدبها بزيقي هنرقو عجو الجانات الآخر لك أكوازي شدال شكروها بزيقي ثقوباتي جو شيع قلوب قيلز فايدة بوسوليب مسجد النبوي مهمل قوتنا مغرب مشرق الدي شرب دور فايز شلار بركاتي قكيعي لريش عشقني كرسك وغارب دور باقول النور بسيرتك وخايت بكل بحجو بكيت قومة قبلها بوليب قصار بأهو يثشت نريكني شفاعة هريزي دور حبيب سوق حسد قن شرازي شعزابي الله يسول روز بيكن معود إنك أرال عيون زدر خلت أساء نقيقي أدي خارياتي سفر بوكيني سبب القريق مردت أبقي قرآن حادث صدا بسن باشرال شابو الجناح الرخل بسرال
أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجت لورا نشكوشن توجي نجر بركة الدخول سقها بوليل الفقير نجر حلق باله بيشاسل رسول ست أدروسي جوني تساتو هايلا نهارك يسكو عسيان في سقويات الله تثرو قليج سقويات مختار دخيش رقين درقوه دلاس فيها بدارويان هرارب أحيبي يا صاحب الهار بطول بشنات الخوز تلقن رقيل نشقات الرخيز مهدي ويشيان يا مظهر الإسلام فتيح البلدان دوساقي بياحي أوارا قصدي أنسى زرق أصحاب جانب وقراب جنات البقيع صفتها براب رسول الله سل رقات الله هلقي جاني الرقن قدر سكراب قرآن سال الله قوزمو يتشارا زنورين عثمان عفان الولاد اسكيبات أكورب بقع بكرال بخوقي جوجح مؤمن زابزدا الله باقعات الحمد هارون يزو خير جار الزائرين زيارة قبوش بركة قشون فشبشين تيزي توفيقها بقي وحشية سجورة عجيق وصول أحود ثقاية قشار وأسد سيد شهداء حمزة البركات أحد بكرازي رزقي تلتقي قرآن حادث دا حقوقي قدون قلوش قصانة قشيقي قعود خباقي عضاشن مردقي طبان أهل ما دها لخرشتنها براب أغندون الألداد ستيبي تراوى أسائي هجر بركة كرام بركة الله بن رجال الهضال هرشام الإمام دوساقي قبول أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله قبلها بالله أحارب مولد خير وحبيب صوبت إربوتيدا فاطمة تقنا بتربوكيني عائشة ثنا بوسط أميزي تدويجيزي أبو بيتشاس راسون سوچاقو قوياتا بترقي أوتون وصديقا إلى خير يا حبيب وشراه دخشنا دومالاك وموت جيوجاني وثوهيني فرما بوغيشان فاطمة يقنا نزيق قاتي مجاني وثوهيني فرما هجيلا دودك خالدك حبيب قوريلا بترؤوت زحمة رسول جيلا حبيزي سخنا عزرائيل سول جانبي إنجي دوست سانيچون جانبي إنجي دوست سانيچون أخيقو سيني بيچستحيقون حبيبا سيقنا فاطمة تيلا حبشك دور ودريا سعيسين وقرقر خبوات شوقين إمني فقه ما كما دين الله بجوي خيجي
Makama dinalda viju vihicheu Vihize rotluqa tsohobulgo Jivjani utluhize forma bogishan Jivjani utluhize forma bogishan Helecha hevdilyas do malakul maut Adada roqove kida goshecheu Adada roqove kida goshecheu Çogo roqosa qati utluhicheu Ulbul adi zaru limarachuneu Limal bistaharun ulbul rachuneu Khazabi mirkuleu khobal utsuleu Zanabi juntoleu do malakul maut Bichante roqovi raziyaugo Assalam alaikum ya Rasulullah Wa alaikum salam ya malakumat Di ruh bosizish mudi khwachara Duye botlanani ruh ki bosila Duye botlichuni ziyaratati Bir hudu Jabrail ki bikhutara Hedigar gadulak iyal gurukun Hedigar gadulak iyal gurukun Wajudat shanila Jabrail malak Assalamu alaikum ya Rasulullah Wa alaikum salam hudu Jabrail Fana yabdun yaltuha ma'unithu Askovatulare halma'ukunish Bitsetso Jabrail di buge rokhil Di Allah hastasa buge batani Mitlavgo aljangi rahrahurugo Aljanal darugil huru izabi Aljanal darugil huru izabi Ralahu shurugo mutashiyathuq Atlago zabsura malaik zabi Mukhalhar urugo mutashiyathuq Ibguru Jabrail di bugi rokhil Dir ummat atlisi rokhil shibugi Dir urgil bugi dir ummat bugu Aquba qarisi bikilin abun Aquba qarisi bikilin abun Sirata sultu daratilin abun Mungidur ummat kit seli çogo Sagiru solaze aljan heçila Hacı iznu bugud bir ruh bosize Singit adet lohana do malakumat Karani ruh şeda çayangi abun Kıralt eritana rasuudana Hadi an saqish khadir ummat hashud تسرح بالسليب يا ملك الموت دير أمة الدسا روح طلوعتي ابتديت ليلة يا دير بيت الهانا رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي سوسردو يا فاطمة تبصني قنويك أنا حسن قنو حسيني دا هرطليت لي جنويك أنا إمن سوي وجانا شيت لي جولي فاطمة قاسر زمن سردوين متر زمن قبوغين زمن ثوعن خادو صادر روح بوسيزي
بوغين قونو چوري چد بيجي ريت الچوري چخباتي خادي رسول رخاتان قاچن حدر قويكا هيدين سيبقيت أمون فاطمة يرجاني لا حسن قن حسيني دا هرط لي قوياتاني لا انطولب بقاقيجو حلخي سنبوغو چرخوط ستارك انونب بوغو ارهب بوغي بهين الراقة اما حسن قن حسين ررچي زاري زيكويجو كارن ديه لقيقانا قوشن ررچي زارونا وقا حسن وحسين نجئي من أحيزي مجقيتا ثوريقي قلعا يا ثوريقي شا حجرا دوقيقي أنوج خابديقي رخانوج مجقيتا ثراني لا قلعا يا ثرشاني لا حجرا دوقي أني لا خابديري ثاني لا خابدواتاني لا علي قل هو الله وقد دام تادي رقوي منويثان أحسيرت أنا بابي قريع وقو سيجي سبي ثنبوغي ختم سيدي القرآن تدق قالت لكون علي تادي وقانا خيخلي هابون في ملقو رقوي جي قوقانا ما حثه إنسي شب شدا ثلهر زثي شب شاي زيدون قاري عرا قلهو يلدا وقرب سويدون أحلاري ودور قوي أحانين علي قاري سختنا فاتمتي قوالهون من رقوي أحنا سوها علي منتاسا دي قطع بوغو قاج علي قو علي تنقوت يخيني زمان شنبوغو علي بيت إرهانا حكمو شنبوغو تادي علي حبيب الله خو خدو وحي قريش دونارين سيد سندودا بسراب هبي سراب شدودا نوتلي ثرئي من سيد سلطان سيوي وجانا قاجان حضور يكايان من سلطانا خعالي محكيه إنها بلا سفر قاجيلا نثر قاسو أهلو عرصن بوغي لنكيزي روزمانجي خيخ بيعالي خطباقي قوق وقوهابي روزمان بانخادو علي دوسا يقيزي كولين دوسا قوشوري علي دوسا قويوقي علي باقي عاشل راتلدا الجان الأهلو يلدا تادي وخانا علي روزمان الدي قوقانا شاخو لاغو بير لغون اهدي لاغو كيرنغون كودوري عيش القيتلون صيال قرد القيريتون هيثل عيسين الثيمال هيثل برزل كان ثابي ثيمال زدي أسقوري ثيمال قنروك آيلان أولا قلديريت أنا نجرى سندين أبون صداه بمي خلداسا أولا قلدا قيروكون رقوريت أدروسانا بيثل برزل كان ثابي يقنت لي جنياتنا شوكل خيري يبيك بابا يلنا أبونا إبل نزي قردانا يا كاثل رائبل يا شور رائبل كي الغوري كيرانا مجقيت الدي جانيري وخدا دامن تادي وشاد دارقوي كاثليه جبابا شبك رب إبلاسي إبعالي دا أبو ليب أبو بكر دارعون صدق أبو بكر خادو ويسانا
عودي لقو سحابا خادر راجانا خنتن طويا ياتانا حبيبا صلفات إيمات واسيات الدارقون قوتيت وبيزهابون جنسا قوشورن قاجان باقيعات الرات للنا ما در برزل كنثيان درهانا ثلبوت آيان ما در خيري يو إيمين درقو يا سنيهانا مختار صلخابثان خيري الكير الراجون يا شنا أنا حبيباس جني درقو برزل كنثي ويدن هاني كونيش ويدن هاني قوشوليش يهدا دادن تادي فيما لزدي أسكوي شيرق هيج برقب دلرك غولارو درقاري ثيش بدرياس شيمون پشمن گويگي صداها بمخلدسان هلقي هانير راجونين بيت إرهانا سلقادار سيدي قوت آدي شولين دون قارد هجودادا قارد قوتانا عالي دون پشمن هجودادا پشمن قوتانا ثيمال حبيبا سل زهرائيل خوبا ثبرك غولاريب حسبها بخامسكين درقو شرخا ثلدوسا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كينا زوغورك التي أهرازي هويزين رجال والله صول قرح اللي قوش بزي شرعتون خطون زي سقبخون حلط زين حبيب خيزوني خالق تاساثهنين هارون آرام نهال شريط ألبها بزين تاجر خون قياد رخرلة ركيني أستغفر الله تبو تنا الله نجسا تيان أمروها برا كين الغوغي كشتبي هاري لا رابط إرهان أساسوها نجدا دور شرعاتو حكم بي حقيثو للعملات منصوك إن ثانيقي ثالار البن خدري ثكثيثون بعد الهري هاروشين المنهال هابورام عمل بيخون عذابوك إن ثانيقي عسي ثاني دودينيش قرح الله نجدا كاك أوزاعي فتلارو زكا سحط بيت إلا تلرق الحقوق زول حسابات سدها بلا حرمات مطلع بطلق نفس تلارو طبو يلا دادا إنفون دودروس نركنا هرسي ما جبتون جحت إبليس نخجلا جحت يها ومرخون هاري لا دود أمان هدايات ألبهون أها يستي أحلا حق دور رسول أستي صلاة عمر بيت إله سنة كل بصون كراهة برخلا كاملة بإيمان قشون إسلام قدوها بلا قدمونا وزدخون
والقوها بلرو خالل فيكم چوغو چوبو رقتلرو يا ربي نجر الله أحبو دخون أحمد لأمة شيء أرغل بها هبيان بلها التصرصون أدي رحمة ريشان أهروح لعلا قرح لسيكون هبيان حب أخي زمن أشوط زعيفاني جروحات جوجحات شوط صدسا صلدو ثابت إرهاد دور صبا شوعت إشي عرقه جيبو قشول هالمغه جيرو قشول خواري شيطا سبوسي توقو مؤمن زبزول ركشي إيمان قيتون الله منان أحولي حك القوت إزتوقي أحمد مدد شولي درجة بقريتلون روح بصولي ساعتات سعادتنا سبها بي تابو يا شوره خان خوارد هاروق الله آخر زمان يشوط علامات تنبوغين فهو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام يا ربي نجر الله أحب قدود خون أحمد الأمة شيء أرغل بها هبيان بلاها الأسن رسون أدي رحمات الريشان أهل روحا شعلا قرح لسيكون هبيان عب آخر زمان شولا زعيف النيشر روحال جوجا حاسون صدسا صندو ثابت إرهان دور صبا شول عديشي عرقه جيب بوغي شول حلمغه جيب روقا شول خواري شيطا سنبوسي طلقو مؤمن سابزول ركشي إيمان قيتون الله منان أحولي حوك القوت زيتوغي أحمد قندان ديشولي درجة بقريتون روح بوصولي ساعتاش سعادتنا سبها بي توبو يا شول رهقان خوارد هاروق الله آخر زمان يا شول علامة تنبوغين توبو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام الله رسول هاولا بصردو حال باچونو بوگین راچا برتاتي هيو جندت هاوراب رابع الأوال تادعون تنبوغين تادرا خايا
Olgoru sulazu Sayyid Haurav Sardi damatluşun Nitlicilaru Malaik zabazul Ava falaru gel Ava falaharu lele Qasero sabak Hevrek solev majlis Guadu lebe ahlu Hanir giru ginhel Riki çonigil Hesul ada balada حرمة الداشون حبيب رازي ثاني هيوغي واجوني هيسو أصحاب زابي هلي روحاني حبيب سويت أموت أدراجوني أدعانا والله بالله نخيداو حضور الله دار خسي وهسو حبيب ناقه لراجاني نيچلال دو روخ خرقون شوق الله أحين أزمابي هسو سيارة زول سرور شوارين سونو درك أغنو چليل هم مجلس ودا هسو سونت تارو منكر الأمل هاومو هابونو وجا هم مجلس ودا متر محشار ودا دوبهرا سودا آها قاري عرال طادي قاي هسو كوثرات لو فيدك وثراس في داهلنا أحد وينيجي روح حلدا برخشون شرخ حلدا قروحون حبيب رخصول الثول لاقي قنچوغي حبرت دلدا حيقون خلقت لقنچو هوت سونو أحوليس حالي كاكيتي تالله رسول الله نجدو قربان قابل هاري هنجي نجدو رهالوحو صلاة بيت واتساب هوتها يستي ألقو على مخي رحمة نوغيو صلاة سلام خيجي أورا قاستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا صلاة مخيجي أورا قاستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا عالم جندي الله بجار ورسول وخزي هاويزي هارنياتال آدم ويجين البي نور الرجال كني وجارا والي هاري فكرابي وهم الأمينة الأره سقاطي من واجن بيتيني دندخن روغين خير الله المغزبي هل أصحاب زابي صدق راچون واجا يا رسول الله دور معجزات زول تاريخ گيتالون إيمان شواتيزي دندخن روغين صديق أبو بكر قراني ساقون واجايا نهار الله يا رسول الله دور مولد گيتالون كورمالا چوچيزي كيدا دايشليلان ورقم روغينيش خطا بالوسع مار
نهار الله يا رسول الله دودا سنروخياخ منهاوياخ بيتنها بيزنيش داندشون روغل درگو خيري يودورت عفان العثمان كعيسى قنواجا يا رسول الله خيبرات الكاو كويرات الهارا دوت ساقوز الفقار كودو بيتورا أبو طالب الواس علي صدقكم واجا يا نهار الله يا رسول الله درغو يسبات ليل براز النور خيري يا زهرائيل حسرة الحمال حسن قيم حسين وقار الوصال القيكو شنطوقي يا رسول الله درحت اتشارثو جالراكم تشولل درودين تونولاغو صادرك انتارال طلحة خليل الله دوزو بايقي القيكو شنطوقي يا رسول الله دور مولد صاليزي دانا دي ترازو حلقة يلا دهرتو منوكين إلام دوت ساقو أبو راب دور راعي خدال خوشگل دلتك شراو يا رسول الله دوت ساقو أبو راب دور راعي خدال خوشگل دلتك شراو يا رسول الله زودي بوجب صاريكون صبرش تاجي يا الله صار بيتنا وتهدي تلقو حوا إجازدي دنيا تصور بوصو سكوت ومال دا بوجب تلقو راسحان عميراب صلاة كيتي يا ربي ركتت تشور بيريكون شبوز دا كورت بالريكون كيناب قوسا سوريكون سلام گیته یا رحمان روح کو بوگب غدری کن غد اودات مخری کن تد بیجارب فکری کن رشته گیته ده رحمت مروت اورب غیری کن عروت اورب خیری کن خریدت لی بلری کن رشته گیته ده برکت اخباج این دل صدلعان صروی که دل از دلعان عدد حسروت اللارب حسول تايقي درجات بوجون اوني بحنجري كون حنشي دا كورت بالري كون كورت باز دا حولي ريكون حولي يالدا راسري كون راتلال دا بيجان شيناب بوجون اوني بروح ريكون رسول قون اهلو يالدا الله تيقي دور سلام انتلال غوزو بالطورال ملايك سابي
ريكون مالك سبازها بولب دائما بتسبيح ريكون تسبيح عزو خيرياب سبحان الله غيركون رسولكون أهل يلدا الله تجدر سلام الجاركون صاركون سرعدين تعمركون توبا أبو ربوتو توقو عتل كركون ركت الجدو عركون عروقات رابركون رسولكون أهل يلدا الله تجدر سلام حرول عنالdan deqan burak alğur teraçun ozrar alsana bazu sardalgin qoyal rikun qoyal sardaz da janir sahtal minu tarikun rasulgun ahlu yalda Allah tegi dur salam Halk aladadin maşarallah duru ilçi zabirikun Ezidat adakay haburab tolgo duru kalamrikun Kina bogodan de qarab Qur'ana şulu harfrikun Rasulgunu ahlu yalada Allah'a tegi dur salam Harf alada harakari يكون حرا كل معنا ريكون معنا قربت يكريكون تكال دارا عيريكون أكال دند هارورا لحل علماء الريكون رسولكون أهلو يلدا الله تيجي دور سلام علماء از أحراب الله durgu sararikun kaladi saruh ine'an ezit sarabahu kelirikun hedethu rababal datarikun upakarab galirikun rasulgunu ahlu yalada Allah'a tegi dur salam dozu qaralata khalat salun utogotara wa alimirikun علم سطوي تراو طلقو جاهل وريكون هلكي نازل قو قراله درودار وجابيريكون رسولكون أهلو يلدا الله تيجي دور السلام درزات كوريف شينافجو جندي علو بيجاراو علامة شوقو سرو دور حبيبا سيعلو هسل نختار جاراو حلقة وباه زعلو عمل هجيب قومي لان قارد هاروغ الله هدايات شنوخال عاتد هاره بترهان طريقتا شتنيجي ريتون چريز قيشونته زمانا شول بالهال دوت سات آده شاگه تولگو مؤمن زبازه دینا شره الهبه دودنی جاگر شولب عملاشه توفیقتون توبتون نصوحتون اهلوشون سر زاره ارشادات قوتون مقامات سكينارون نجر استار زبازه الله دوسار امروته ارشادات قوتون مقامات سكينارون نجر استار زبازه الله دوسار امروته جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنب
العظيما إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء جزيل قل يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنب واصفحي صفح الجميل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير الأعمال سوء أعمالي كثير زاد طاعاتي قليل عفني من كل داء واقضي عني حاجاتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لناري يا أبرودي يا ربي في حقك ما قلت قل يا نار كوني أنت في حق الخليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجينا ممن نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق راسي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل مرحبا شيخ شراب ربيع الأول رسول دون الالدي وچارب شارو بچارب باتايگي بركات رحمت كون حبيبو تلاشيناز قدو حبيزي ديناتو أهلويات مجلس القيتون مولد الله أحولي بحرمتي يموت حلق ورب تبارو مؤمن زبازو مسكين فقير سي هرزا يلقويا قدوها المغزبي تصدركم تحقي زنعديني عدو شول موت علي لازده هطلب رتي محبات روحاني يبحلات إهابو لموت صار برسين أو حبيبي عمر السيزي رجابو سربابي بسم الله تزين بركة رحمة طول أصوت
مونوگل هست سوالات بیتون صحبت حبیزی سوالات بیت عرصه شفاعت شولو شافعه و گلولت الله بحبیزی توگو علامتو امین گیتی داو امانی لن احرون حلون حریزی هارون واج عرصه کمک هرزایاو رسول است کویرالت سر کنچزی سر کورال کویرال نکچ والارو نیتلر گوت اهلگون خورخن حبیزی اسمورانی ابزات الدات سر حضورال داگیچون فایز بوسیزی حق عرب کتسالدا معیت بود معنویت صحبت کامل حبیزی کمالات التوقع و هدی الاممی مجلس برد سنتیزه اسکو احیزی الله از خلقات رحمتون تورا مقیم و سنتی دلیلون کویزی دلیلون جیب کورا و مقصا کولاره صاحب و وسیلت سویت امیزی سوی جیویت امورا فشمتولاره شفیع گون رکینه جگر بقیزی الجانا و ارقارا و صاحب البراق سدرات الدشوارا و معراجات الخام جنالگین انساز دیویت آرا و رسول رو خلیل قوتی دال نیج قابل هاری يا بي تشسول أوراق أمة خيري يا حبيبي حقو لبهج ونيجير نظام الله قديزي زمانك وشتون كداو كفر عملتون كداو كناب قوشول فتلون شرقتون كن چلو کبات صدقه صبعات ایداو الله هاس عفو هبون تجونی روچی زباک گوهجو هبرا حموگی نیجه رحمان اسو شیاخه شبنی گیدال الهجو درمون نجات قروني دينات القادر هجل قلوب الراتانيين قبولها بي يا الله أحاربني جر مولد حلال حرام جبراب طعام بطانا نيجين قصاتلها بترهام هدا نجرازي هجين منوطلون دانا دلخاراو دينا ثوات سياتسازين درغو شفاعت ازو شزا بحبي بودا حساب سؤال حبيزي عراس الدير اتشيندال نيچون حقون نجتوغي حقا رسول ازوخام آخر زمان الدكون زنوب التكارونيج زبانيات الرجون بسرا هاريز توغي توبو ياتلك وحلاب أهلو نجرو قونيجي جوجا حثو تداسا توني دوتسا أوان الله غفور الرحيم حبيب استاد صدقي تعدو بلا حلدسا أمات خسا خياكو
خسكورت تو يا خالق خلق بجرا وبترها أهلا بيتسوك أشازي كلمات نجيب تراو آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها بترهان الله منتصاتلها توغوخاتا يالاسا خلقاتلوغو خيرياو دور حبيبا سعولو حقب شاياش مشاراو لازاديري دهورتلو هاويدونجي بيت إرهان هبدورغو فضلو شدال يا درمونا هزدسا غفرانكو دي يا الله أحبو قدو دخو دور زعيفة وعبد الصو عسيا فيسقو شكني فارك اتلانا قبوسون رياسهم وعتلسا وتصدوشون هويا يا درعاما لالدسا رحمة هودي كل شوليو رحمة دودي هارولا هدايات حاسوها بحول قوة قدسيو يا قوي يا عزيز قبولها بون تتوبو تقصير كارا وغسو يا خلقا كل شوليو خزائنا زو مالك منقوري ووهب هجين جوبو قوت لي هرارب هريلا مشارو مخلوقاتا شو رزاق رزق شونها بنيجي حبيبا سو شفاعات يا مجيب دعوات استجيب دعانا يا رحيم المذنبين شورني جير مناهال يا مقيل العصرات رتسني جير خطبي يا هادي المذلين كانت إزاري حقا يا مصابي بالأصحاب رقزار سببا يا مقالب القلوب تنراك زوت الإيمان يا باعث الأنبياء اهدنا بالمرشدين يا مفاتيح الأبواب راهد صوبات شوفون يا بسيط اليدين بالشين جي يا رحمة يا صاحب المواهب هارب جيت مشايا يا رفيع درجات شزاري ما قمل يا ولي الأولياء راتشدور حضرة الله يا ربي صل على خلقة خير يستخدم أهل البيت الله أصحاب زبي قن صدق سنجي خالا فونازدا خدم صلا فونازدا خسكونيش تو ريتولل نيجر أستار زبازدا سنجي خالا فونازدا خدم صلا فونازدا خسكونيش تو ريتولل نيجر أستار زبازدا قساوت برها رب ديرك تشوريزي تشوخيزا بحبيب دور فايزا تلوثلم شليك الأخلاق ازدادون روحون شيزي ريتاها تشرخال دا شرع تلرقصا شامل إمام سول دولة تلداسا درقو أمتا تلوتو فقر هوجين فيسقوني فقط أسرت أعيني
تديرك أولي نور المعرفة مشايخ زبازو أدب وكويزي الله دوت سامان نجكي نزداقو كامل باعتقاد رزقي تنهابون هزو نظرة ودانيج دائم هاري نفسو أمارة تذكر ديرو سارو كانت إزاري الله حقيقة ودي حق بنقطة جيزي هنر عولار العونو يطلق صدرو في بيت إرهان روح البن بيكي دو بقبكي يودي انتي زرقون روغل نيجي دا قرحة نكو بسيجي انزو بوروتين دو موت بيكي يودا سامحروم هاروغي هابون باجارو لبتاعت هيجين تسكلوها غفور غفور وديدا دور لغوك إنو درزي أو فقير رزوان أكبر كن وخيزا ومتي خلقت خيري يودر حبيب صل أمة ودغرتي غفران عيلة علامات سلطان أوارقواتي رزوان أكبر نيهبقي عمبوغو جلقون عدر شار القوسن كولارب قوم طلب هابوني الجيرة تولل هيزو قنبوخي كن صحبة هابوني هداية النور ريك إتلي شولب عدينا مقوم هيجب قوبة جونجيجي قوسن كارب أهلو ريج أدهابيجي رحمن سلطة بلطة شخاجي قلداري تونجي كن آخر شاجي آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبولها بالله أحرر مولي بطريق تبرشتاقي يا الله تبرتينا وتهدي طلقها وإجد دنيا تربط تكتوما دبقر تقرس على عمر صلقيت يا ربي لا تتجع بريكون تبردكون باريكون كنبوسا سوريكون صلقيت يا رحمن روحكم بوجد غدركم غدوداتا مخركم تدبيجارا بخركم رشتاقيتا دي رحمن ورطورا عركم عرطورا بخيركم خريداتي بوركم رشتاقيتا دي بكا إخباتي دو تدعى تركيدا وعطعان عدد حسرو تالاري حصول تاقي درجة برج أوني حجركم حجدا كل باركم كل بداحو ليركم حليا ودار أسركم رتلودا بجشنا برج أوني روحكم رسول الله يلدا الله تيجي درسلا أنت الغوزو بالصورة زبد هبولي دائما تسبيحكم تسبيحازو خير يا سبحان الله كيركم رسول الله ويلدا الله تيجي درسلا أجريكم تريكم ترعديتا عمركم طوبى أبو ربغتو طلقعات الكركم ركتو جادو عركم عرقا بيركم رسول الله ويلدا الله تيجي درسلا حر العين دندقا برقا تيراشون غدر روسا نبزو سردوغي قويلركم قويل سرده دجاني سرطمينو توركم رسول الله ويلدا الله تيجي درسلا خلقا دي مشرا در الچيزا بيركم هزا تلقاي هبورا طلقودوكا لمركم كنفقودا دي قرار القرآن شو حفركم رسول الله ويلدا الله تيجي درسلا حرفا حركركم حركم مع ناركم معنى قارب تكركم تكال دار عيركم
أكادن دي هرورا أو علماء أوريكون رسولكم بويودا الله تيجي درسالا علماء أحرم الله نوركم صديقون قلبي سروح إني عنه السلامحو كلكم حسكرابا تدركون بخرابك ليركون رسولكم ويودا الله تيجي درسالا نصخروتا كوصالون تنخروعا لمركون علما ستوي تراو كونكو جاهل أوريكو الكنازي وقراو دور درجة بيركون رسولكم ويودا الله تيجي دور سلام يا ربي بتنها بحبيب خلق روحه إلى المحبة صلاة سلام الله يا ربي رزق خلق حبيب شفاعة ابن جرمة لسوداء دخارة شنازي أمين الله يا الله أمين الله يا الله أمين الله يا الله قبلها ببترها برسينازو سيخوالو صبرو بوغيل عشيقو عقلو بوغيل حيرانو حلمو بوغيل أرقالو أهل الله زو سلطان سادات زوغي إمام أنبياء زوغي خان خلقات رسول الله قوات بوغيل حقارو حبوغيل عاجز هارو علمو بوغيل مقورو مكرو بوغيل زهيرو ظالم زابي فرقارو فقير زابي رخارو خنزاب زول نور سونيو سراج المنير بوغيو مناها زول درابي دنيا الالدي شوشارو شفاعة زول علامة ريتشارو علمو قنكار وماتال أمتا ريتلارو أولياء زرخاس نقصا قوت الله الله سوب الهاون هوايا الدي وجارو معراج الدي كي أحون أحمد لان ستارو حلقون صلاة بيت إيزي تلقو يلدان دلهزين طه يسوع روحاني أحزن مجلس البيت مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلام يا الله خلقك لغو خيريا دور حبيب أحمد دا يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله. رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق زدانا وبه ظهر الحق وبانا برسول الله. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله. شلت أيد بتماديها قد حفرت قبرا يحويها فيما قد رسمت هادينا ورسول الله ورسول الله. وقلوب أبدا لا تنسى وقلوب أبدا لا تنسى من أصلحها فغدت ترسى سهما رمحا سيفا قوسا برسول الله. يا غرب اعتبر بماضينا كم دسنا رؤوس عادينا وسنمضي اليوم كما ضينا لرسول الله لرسول الله. يا غرب سيسطعكم نور قد أشرق فوق روابينا لن يبقى الإسلام سجينا يا رسول الله يا رسول الله. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهيم والله جل جلاله صلى عليه وسلم لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهيم والله جل جلاله صلى عليه وسلم صلى عليه وسلم ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاء بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين أستغفر الله رحمن Tolgumuna hazdasa mudrajihi çevşinar fi'lu qavlu yaldasa duda sarak gafufun katharab qalaldasa bakharab hitaldasa biharab kıyaldasa mudraziye bugurildi balahara birdasa ra'izi haram aldi عظام جلدسا دودا سرك غفوثون إشار حقلدسا دونكش لها بوليستا تدريق جلدسا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها بإرهام آمين تذكر جيران بذي سلام مزجت دم عن جرام مقلة بدم أم هبتي ريح من تلقاء كاظمة أو مضى البرق في الظلماء من إظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك
إن قلت اكففاها مات وما لقلبك إن قلت استفق يهيم أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم طرق دمعا على طلال ولا أرق تالي ذكر الباني والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأثبت الوجد خط عبرتي وظن مثل البهار على خديك والعنم نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلم عادتك حالي لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حلتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صمم إن اتهمت ناصح الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنظير الشيب والهرم ولا أعادت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم بك خير الخلق كله لو كنت إني ما أوقره كتمت سر بدلي منه بالكتم من لي براد جماح من غوايتها كما يراد جماح الخيل باللجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوة النهم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفتمه ينفطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاصرف هوى حذير أن توليه إن الهوى ما تولى يصمي أو يصم وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن الصم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شباع فربما خماصات شر من التخم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
بك خير الخلق كلهم طريقات أبواد تضلفي باتنها بيلدي حضور إخلاص كون حقيقات أبواد دودو الله دائم صدقوك رجعك يلدي رك الله قهجو الله استسا إنسان كين حقول وعقل شعي حقيقي هجوغو تلقي هجوغو هابو العبادات نتيجة ليش سيتيك أنا عن رطلتيك ونيب رطلتيك أنا عن الله رخصوليب رخصي مثلي دل غفلت كتاعون دو حضور ملكات دو يجي شوليب دو سواد الأعظم شبه ميقاني أهل سنة وقو حقا نخوراب حديثات أبو الله القروق آيان إزدسان وتأثي بدعبو قلال أبو بكر عمر عثمان قن علي الجنة ثرخ الجود بسراف خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزنا خلال أصحاب زبيقي إذ المختار التابعين الجي أعلم الإسلامي هدى الأمات هل أهل سنة نخري فرزي وقاقو إمامجي إذ المذهبجي الله أستيئني بحقا نخبقو ابن خطو لزي عقبة ثلث عقدة الرجل أهل جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسخو كيل وغلب يرى هجوني يرغي القوة لدور كدرت لزي كوميك هابو لجيه لدو أهلو دو خيار نطلع لفقها أزجي أما هي صنو لب كتما ثلاريب فالز ما ثجوني جندير غيارا جيرغو شايا ثيجي سبا ثنكوليب سير صولو كثول أهلو ككراب الله لا يلدسا محروم خطولا مشايخ سبزدي خوتين بخراب خالدا بيتوكي شكا جبوغو أما شايخ سبيرك أثيروتي رابط أتكي هابون هزدا أسكوشي الوسيط أثنكون تاها يستشي تدب أمر بوغو إنسا وطني الله لا مطلوب طريقة كنوخ طوري طول دليل چاره جيوشي چرخو زمي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيچوني حتى ازدى قليب دنيا عاشق ثلا أورق سوق أهل سنة تثل عارفون زوق علم جيل شلا إزوك اللسان أدب جيمال ثلا ديد أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خديزي حلق بيچونيجي خوجيت أقبوكونا رحمن استخون رطلا رالغو صدق وقيني ويلان ريثي فيه زلخون هابي زيلان هنا رعيچونيجي قسكي بوكونا قوم الدا تشبه هبورا إنسان هزوك إن الدارك إتبجولا رطلون هيلجي رخصون عطار مجلس عرشال ديش وزيعان نورات كواغولا نكوتلان صد عدين تادرش دونيب طوغو حازرونا البركة الصلاة كي عريق صنيقي خبره إنال
هالطائفة يثول دي خيرتي هالقو صدقتني جوجع شوانيجي شيبو الغل هجوهي قاني ركي روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقابوكوني لنبوكون أبي الله استيت رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقابوكوني لنبوكون فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به
كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به قين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء أنتم صادقين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس البر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم قلتكم على العهد واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعبعون الفرقان لعلكم وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بريئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة نزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا مما تنبت الأرض من والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتمون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا بها ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قال نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل وإن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أورق صلى الله عليه وسلم أبونا ديدا جبراء الملائكة حيزة أبونا أي منشنا الحم ديد ستصالون باقين دال أمين أبيان خدوبجي أبونا هب أمين أبي كلا خراب كختيدا بيشاج أي عدب جو علي أصحابسكي كرم الله وجهه أبو مغو أمين كلا الله سمهر عدب جو جندير لغسول
جندير لغسو دعاء يلدا جالب حديث بوغو أورغس صلى الله عليه وسلم جنسا دعاء هابو لوغي أمين أبو لوغي كيوغو دعاء يخلول عخال جيكولا أي أمين أبيغي دعاء كولا ين أبو هلو معنا قبول هبيان أبو رب كل هلو أورغس صلى الله عليه وسلم أبو بوغو جماعة هلدي إمامس الحمد أخيري سب آيات صلون باق خرط مخال نجوتسا أمين أبيلا هباك ألدا ملائك زبي هباك الملائك زبيجي أبو ليلا ملائك زباتسكي أبو ليلا أمينين أبو ملائك زبازول أمين ألدا تصدق جندير أمين كارو تشيا سود سري هارون أرل منهلجي تشوري ليلا أخيري سب الحمد آيات صلون باق خرط مخال هب آيات قب الحمد أخيري سب آيات خا ولا الضالين أبرب أخيري سب آيات صلون باق يقول أمين أبلا جنساقو كاكبالسكي إمام استناخو جسكي تنجي بعد ألف هيج أغوخا أمين أبرب هبراعي يخلو شباب حرف ريكون ملائك ويجوليلا هز دعاقي هبولا أي الله استهارو ليلا هو أمين أبرب تشيا سومو نهال شوري أبون جبريل ملائكة عليه السلام الحمد بوسن أورق السوق صلى الله عليه وسلم رشت نخلول تصدق حب قويل دا أنت أزرق ملائك وك أني جبيت سموك هبرش ترى قوي روزمان قبوجين باكي مكابوجو أبوه تيجي كيه بالنخل كي هبجو الحمدين الدرش ترى بيتسون الجروخ رومازل خان قيسريتسا قام بوجو عمر أصحاب السوق رضي الله عنه كغد جديد باتوا لبوجو إنجيل دا هاب أنتكو حرف فا شين زا خا جيم ثا جنديت الهج بسورة صلى روشية سيلا الجنبو قويلة هب سورة جديدة إنجيل دباتو لبهج أو نجورت إخل دا نجيبوغي شنبيخين أبو هب كغد عمر أصحاب رضي الله عنه أصحاب زبازيت صلي دل كعب الواس أبيو أبو رو أصحاب رضي الله عنه أبو مجو يا أمير المؤمنين هب أنتكو حرف جديد الهج سورة فاتحة الكتاب بقيلة أي الحم تنجي عمر أصحاب رضي الله عنه هب قان بيت مغو قساري قيب كغد أي عمر الجواب جيت صالون إسلام الدواج أنو قيصر إسلام الدخونجي وقيلة تأدي عنه الله اسمه ورقستي عليه السلام أبو مغو ديتسا محمد أورقس صلى الله عليه وسلم أمة تتلوم مغو أنقو حرف تتسبس حرف بوس هنيلة توراة هلسا كيه بلب إنجيل الدسا خبا بلب حرف زبور الدسا أنقا بلب حرف قرآن الدسا هل حرف الشالين أبو موسى عليه السلام سيقيد الله اس أبو مغو آمين بوغوين هب أنقا حرف أبو روشيلا أنقا بغوت إخت صال روشي استريخونا أي صال روحادين وكونا تجي أورق صلى الله عليه وسلم أبو مغو آمين أنقا حرف بوغو هب أبو روشي الله اس بالله زول أنقا تايبال دسات أونيلا وتسبسب إيمان تأسئين الدسات أونيلا كي أبي الحراسة ميدان الدقيامة سب خويك بوك ونب حنقي الدسجيت أونيلا خبا بلب سيرات باخونب زحمة الدسجي قبل أربعة الكوجوجا حلدا خود يلدسجي جندا الله رزي خيو أنا سيد السنبيت هرب حديث هلدا بيت سنبوغو الحمد لله أتسبسب آيات الحمد لله رب العالمين صلى روشيلا هب الله سلغ الصلاة مخليلة تأدي عنه الله أبو ليلا دير خيرات يلحا وتأدي عن يلحا دير نعمة الروج الدوية دنيا الدقي أخيرة الدقين أبن كي بالآيات الرحمن الرحيم صلى رمخل الرحمن الرحيم صلى رمخل دير رحمة صوب دوية دنيا الدقي أخيرة الدقي أبو ليلا بتيران الله
خدوسب آيات حبيب آيات مالك يوم الدين صلى رب ما خليلا دير خلي توكلي دو يبوغو دنيا لا دقي أخيرة تلدقي أبو ليلة بيت إرن ألاس خدوسب آيات إياك نعبد وإياك نستعين صلى رب ما خليلا دير كربك إكومك دوية دنيا لا دقي أخيرة تلدقي بوغو إن أبو ليلة خدوسب آيات اهدنا الصراط المستقيم صلى رب ما خل دير هداية بوغو دوية دنيا لا دقي أخيرة تلدقي الأبو ليلة بيت إرن ألاس صراط الذين أنعمت عليهم صلى رب ما خليلا دير أي دير أورق السول بيت إرن ألاس أبو بوغو دير أورق السول شفاعة بوغو دوية دنيا لا دقي أخيرة تلدقي أبو غير المغضوب عليهم صلى رب ما خليلا دير خيراتي واتأديان خلحا دوية بوغو ديدي عقالتي أي تقرب دنيا لا دقي أخيرة تلدقي دنيا لا دقي أخيرة تلدقي الله استعقالت لبوغيلا هدين أبو ليلة الله ديدي عقالت لبوغيلا غير المغضوب عليهم صلى رب تشيس ولا الضالين أمن أخير سب آيات صلى رب ما خليلا دير خيراتي دير تأدي عنتي دير كودولتي الحقي ديت صدور تصر خوالا أي خوزي هبيلا أشقياء ال أي قوسهر العدم الزغورتلا وقالا سعداء أزدا أي بحيت لورا عدم الزغورتلا أورق صلى الله عليه وسلم تجي حديث بوغو جندير لغس الحمد أتسبسب آيات صلى رب مخل هوتشي صوت أتسبسب هوتشي ست أتسبسب زوب الثورة براه ليلة الله سلو عتيدم عفو رحمة يلدلون رحمة يلدلون كي بيلب آيات صلى رب مخل راه لك كي بيلب زوب الثلكو الله سلو بركة مغفرة يلدلون خبا بيلب آيات صلى رب مخل راه لك خبا بيلب زوب الثورة هبي هوتشي سخيراتي وتأدي عن الثلول خيراتي وتأدي عن الثلول قبل آيات صلى رب مخل راه الله قبل زوب الله الثورة هبي هوتشي سليك أب هبيزي توفيق الدلون وكيش الدست أني الدلون شو أبي آيات صلى رب مخل راه الله شو أبي زوب الله الثورة هبي هوتشي سكينة بنيجي سليك الدلون وهداية الدلون أنت بلب آيات صلى رب مخل راه الله أنت بلب زوب الثورة هبي خيراتي أكثي الدلون أنت بلب أب أي أخير سب آيات صلى رب مخل راه الله أنت بلب زوب الثورة هبي هوتشي إسلامي بدين الدجزة هوي الدلون ومقب نقطة كي الدست أنيلون الحمد صلى بقخون خدوب أمين أبدال هسيجي راه الله عرش الثورة هبي جندير حبور الدعاء قبول هبي يلدلون الله أسخير دين الثوات صل نتلاقي الحمد لله الله استخنق عمر النعمات النعمات هذه الشكر هبي زي كله خير دين الثوات صل شكر هبيلا نية هبون ديت نية هبونا الله السعلون الله استي تخور النعمات هذه تخزي روج النعمات هذه ديد الحج أقول تخور النعمات هذه الشكر هبون خوي دا جانب سو الحمى صباي بخراب تيجي قانا عن عمرخا هل الحمى تصلي زي نتلاقي كنا زي توفيق يلاقي معنا قول حضور ده هدينغو خيريال دين الثوات صل هل حضور ده قد تصلي توفيق يلاقي هدينغو بيتنا الله نتلاقي نعمتها الجريسقي عاد إدجي هبيجي الله سعد إد هبونا عن هتلاقي الشكر هبيزي توفيق يلاقي هدينغو خيريال دين الثوات صل هل أسهر درج على الشين الشعي الله نتلاقي كنا زي زيارة كي قبول هبيجي راج إن صناعة كيج الأما عيش خيال دروجل هزوجي قبول هبيجي خهبورة بعدين الله سيدنا أزر درجة الجباخ نبيجي الله سيدنا خيريال دين الثوات صل حبورة بدعاء قبول هبيجي تو قابوك أمك بكارون صاد هارزه ميزة بزو قات صاد هارو لما خال كي عن هرانيك هب صاد بان هيج إله تنجي تو كابورة وشوي كرما خالتز كابور شيء است أبوني لا هبين دوت صد دعاء هربت إيران الله است تصاد بايجين أبون هز هرر بحدا قد صاد بانيله
هاتسنجي رقول روسرا مخل نتلت سهارة رب دعاء شيج إن أبون أما كابورتشي أسهارة رب سرازو شان إن أبون قريد روغ مخل هزدي أبو نيلا بيتئرهن الله السيبوت خليلا بسور منشي السهارات لتلوق عينيك كيزي هزي بحارو المخل بيتئرهن الله كوني لعينيك كون هزوق إخ بيتئرهن الله استهجي تلك نجوت سهاري زي الله خلاري لهارة رب شين بسرازو الله أسخريل دين الحلوات صل دين الحلوات صل نتلك كنا قرات هجي حبورة بدعاء يخلق الله نتلك كنا زوق عينيك كرا وشلونجوات هجي الله سيدنا قبول حبورة قبول حبورة بشلونجوات هجي الله سيدنا هني تلج ونيجي أخيرا تلدا هب نتلي الجنة دا تلقي دنيا دا تلج اللهم آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم عجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا
فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سرابا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركب في السفينة قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية إن استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن
يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إن مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة عندها قوما قلنا يا ما وأما من آمن وعمل فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا هذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكن ربي خير فأعينوني بقوة بينكم دما آتوني زبر الحديد حتى إن قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاع أولياء إن كالذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا يبغون عنها حل كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنجي عند أمي علق خبطة علم بجرسو رحمة بخزي بيتهن صدق إلي قاسهزك أمت إجبير عنده ليش بخزي راعي زيها بقيرسو إنسان سنرات لدى ويجون جوك أن جندير قمولوت وانجو أحمق أو شيء هستخون صهرا نشيبان خير أورغنا تنجي زودو بخون همر جبوسون يا سمن هالدون يادر الله هذا بالشرب بتأرهنا الصلاة جوك إن هيدا جوابي خلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين
Alhamdulillah estir Allah'a se Dinul İslam alda vijvatidal Khadu sala salam avara gaste Esul ahlu yalde ashab zabazde Elda khadu dahab şükruha bizin Şvaram dağla yatlu bitsin aldatlu Bahat adi anaba ma'darik sizin Maqsud bu gilaza jawhar bakhizin Allah يكون هبل العباز شواني علم الله دون حق الخزينة خازي فارح شولا أسلو كاني أهل سلوك شولا موجال بصور بسنها بنيجي شولا بركات كمال رسول بستان الإقليم ورغلت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل داس خلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع قراءة مجلس نور بغراب غاسقمون وقيلنا أحول ركات أمة شؤغل تدب قراو أهيا سنائم هجم قريو بسو طريقة الحق ثراز حكم دخل الله دين الإسلام الأصل صنرا مالغو إجازة يشكل دخل بكين كي نزدق ثلا روح زؤمين دور إذنو هجير شيخ استسا شيطان قدن دخيت أسابي شلا دور خاتيك للإنجب إجازة يلدي إما قيث لرو عقل بقلاز دوس قابل هوات الفرث جسي كيسا إرشاد في اختيار شوليب أمر دور هجوغو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن شول طريق صديق رسول مقام غوث رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منيرجه وهو قرن يشول هيقيل الدتلب جواب الضغار جاهل عالم ثلب علم بطلا بسنها باللدي إشكال برخلب راعوا معنا يزدان قنت الله عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قجل الأستار قتل وخجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمدات زوجي أنزكوني إخواتوني معروق شباز شكايات هبول وهد الأمة أدم دورتوني زي عجز ثانيقي زيارة خلجي بطول بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب أساتوها إمن دير خطا يلدا آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الأرض رجا وبست الجبال بسا أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب بينكم الموت وما أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم.
دنيال أخرى يلدا خانشون هاوراو خلق أشل مصطفى رسول زلتاج رسالة نبوة كاملة إنسان أحمد نجيت لورو ريتستوي الله ريتسكي محمد شي حق أو بيت إرهان حقوق الأوريزي عجيز النيجير عفو رحمة يشل غفو جراهن غفلة الغلط الأسط لونتي أهايا سي حق بحرمتها بيزي حلق اجل نيجي عدل هبوغي عدل يشي حق أهل شنيجي آخر زمان شدال بيتشابي قنتي بيت إرهن الله قرآن جرشتون قدرت اوك هبورو سيد الأنام سماوية بلطفت أديجي چاخون تولغو علامة لبركة شارو شركال دستان لغزال خسار هريزي خليق أسويت أرو بشير النظير وصور من خلق أشلي نعمات بيتلزي وطلق خويت شارو قوي أمين سرس الأديان النسخ جهرون أخير الدشارو خليل الرحمن رسول از نفسيا أحلب قيش أمة أن أحلب نصير منصور مكة حرام جندي حلال جهبون حرمت الورقش أغلبو سراو سدرة المنتهى سيغت لنجتلون هبولشون خليق است أدي أحراو أهل كبائر الججاح الدسان جندير شفاعة قدير راقونيو شفاعة هبيان هران شينزي هبيزي الله إذن تلونتراو آدم أوارغاس جيوغي هورتلوكون هاري دال خليق أس قبول هوراو قواريخي عميرا بعراسة تلدا علامة لكوميك جندشون كوليو جاني سنجيت أسان طبيعة عمال طبان قرآن الدا جندير ريشلراو باشكو يال أسرار الركتلجيت رحمن أس حبيبين تسار جندت لراو جندير إلهي ابنور الدا سيروق سوارب چراق الدا عمال ريشلراو علام الملك الدا ملكوت الدا تواتر برخراو صاحب البرهان سلوك الأهل قاشل البدر قلوب القوانغ لبنور الهداية آدم نوح إبراهيم موسى عيسال مشرب المعدن دليل الخيرات دودا سني چرب حلبو گونيگي حبيب دور بيتسيني أنيش بكونا شفاعة شويل دي خول بكوني شول ريك الخوالات ستسان انواتولا خالق جبارگي هسول رسولگي ريس هيج او عدمال ثايج او نيتلي ثالث تساقطون نيتلي قشرال هسول فضائل او زكيلا زمان بقنا عند اتونا روجل اهل معجزة الكنري خولارل عصر بسوريا سويني هبيج اب سماوي بچراخ غانغولا هيج ايش چاغو خراب خلق اش بيتلانا نيجي خليق اصل نقطة زاز بيجينارو باخي هيج اب قوم خوب هبونيلان واتساداب دين اسلام چوروك ليلارو چوروك ليت ادباخون تلر سويرانيگي مسيد باتسالوا شلتسا چوريدال شين مسيدل باخون قاچانانيگي مخ لونگو خود улабашко شيگورو شيكشابي چاخولي بركاتشلناك بركات тур قот униш خود уйгеги ناقدوت ستار الوارث زبازول ارسيل الكاموراب قوبي خوگеги قرآن حديث алда عمل كوتازي كوميك دوت صحابي يا رسول الله سنة اغو هبون شريعة كوزي روحية بقوة لي قدرته الله الحمد لله ريت بيت إرهنسي تقولغو مخلوق أشي رزق بيتشاليو زرابز حلت أرب لو حلد قرب حكم قدر هبون علام خيخوليو تنجي صلاة سلام أورغستي دين الإسلام شل سيد شنوغيو إنسان شن راتل الدوي جيغوروني جندير حكمة زول حساب شلاريو حبيب دور أمة شن دون ويجرسي فديات عمر بوغو عمرو بوغو عادي لو خانس تتسويت شيء أورغل تسيك بوغو دون حنق نوغو دينا شلق أرهج إبقارچان أبچرخول چانگي عذر بوغو بيچست شالب بيتسون حلق أولار الخطأرة تزول خوال عمير بوغو كران دا جانب كننيگي بيت إرهان غفور وغشول غفران الدا سخول قد كولارو قدير رسول حبيب مونگي وغشول دور شفاعة الدي أنيش بوكونا الله رازيشيگي مون وطلي شيدال وطلر الغنراقين حق أبجشيدال حبيبي لن أحن أحمد صالدون صبعت إيدو الله قرحي هارلا دنيا القاشو لبشون باق بيخانيجي قطب يسول هرمال هشوت نوربوغو
هوايالدا წვაბი წიკუნ ქანიგი წარბერცინავთ აჰალ ტოქლანა გვანღი ტოლგო ანბია ალ ხირალანიგი ხასჰავუნა ჰაბიბ რაჰმანას ასკო ეზულ დარაჟაბი წიკუნ ყალიშულ ყანა რასულასულ ისმა არშალდა ალამაშულ საიდ ჰეუკინ ლაიზე ჰესულ ბიცენ კამონ კიტაბ რეშტიჭო камилазул асил заҳир ҳавизе зобал ратлал цурал махлуқ бижана живговет эрҳанас салат гибитун тог ҳавуна аҳмад анбия азут удну муҳаммадан хитаб гиҳавун халқашли раҳматлун вишанат аса алжамжу жаҳҳашлул ихтияр гитлун уммат хвасарлули броххел баркана кунузазул ақфал сайғат гиҳавун саламашлул ҳудул ваххизауна уммат хириясул хивал ақбалан خدوب توبيشل غفورهنا هدول صورك الراحتهم كدال خلفاء القنا إسلام تونيزي أمة قوسين الرسول حنقدال صديق عخال هون عطسنا طريق علم تعين لان تها فشمنشون مجتهد القنا دنيا الغان غرال هب حكم قدر غون قطب يسول نور قد إب ظاهر زي زمان عمت إدال عبد الله إنسو يا أمينة حكمة البحر أحمد هونا هاشيمي يبطلبال قريش يزدي قشر بقشنا شهر ربيع شهاب زل رئيس كدويجشون شفاعة حق لنا مهاجر زي هداية نصيب الأنصار يزي الله رسول صيغات لن كان إسلامي ابن اختات أريد أنشيناز أهاي السيشورختول قربان لن تلونا قطب يسول نور الشقان غرب كعبة بيخيز قصد حول قوة علارو علم دول حرج عرب حرام الشورات روتلي دو خابولا هنيو جيوكم هجرايش من أرى ومدينة يلدي دونجي أحي أحمد حلخونوك إني حربو يشبو سراب مكة جيبيخون خول نقوسينا بسودو لبريك إل من وطلي ري خراب خلق الدغورتلا خيزيني جيواتش دون باقي الدي عقيدة كوهيج ابقاوم الدهورتلو قريد وجين حبيب قرحة منديدة دين الإسلام الشلساسكو قد أرب تون أجي عدوبي عمرو يشتسناق علمت الله اللي شراغو هيج اب جونتون خراب شيء قب شرابات ان اهاين احزي حلقي تولارب تالله ريخم بوغو عادة تزونوخ عكس الضحلت أولي الحكم تعازل حلاي بكلم كولك بيتسولي بخبر خارزت حيرانا حياة العرب حديث بيتسوني بآخر زمانا ظلمات العميرتون عبادة بسراتون صورم بوغي بكوز سينغو هيج اب چراغ جانب بكرب كراندا قنبوغو قيمتها براولا قدرت اوت اها جانيو قان شراب شلمون راك الدي عائشة الروق شفاعة بوتلر الهبول تقوني هدية سلقوبا عقردا انيش عشق بير هرزو مراد قوالب ايبات الدي سفر بوكيني انيش اورك خوادا رب حجاز رات الدي حلق قلب كوتس انيش هجراها بيزي هسول جهاد زول حلق نيجي انيش الله السل نقطة دنيا التزي دور نور بخولار برزول كانشوقي كينغالي بوسيلي بيا رسول الله دور فويزال چاخون چوريچ ابراك اش چوروك بنفسالدي قالكين هيقلب كوثر الشلشلي امت احوليو روح زول امنگي دور واريس ليدال ديرغو ضعيف ليش زوزودا نيجي زليم بنفسالدا عيب تقبوغو بيچاستي شويه لي دليل تمروگل دور خلفاء الگيراتون روگيشول ريك القاريشيش قرقيدا دينجي قدر الله الصل الحمد لله دور سنة انيزي حلق اج انيجي حلقيني تيلارو تورا يبلوغوي توبو يلدا چيزي رس هج انيجي راحت خزابي لخارب چير خشلول خزي عن راتل الدوي هج انيجي خولني قطولارو تها دودسان تادي رقم خدوب عرصة الدا عيلا بيخانيجي ديرغو اوارك دور مناقب زول بيتنجي هبون برتسينغوروك إنا عجل شيزعان الله استقر الدي صبرو جهبون صلاة سلام دودي عمير بيت إلى اللهم صل وسلم هنجي عند أمي واتسال بيرتسينا بخبر بوغين بيتسيني راعج إزي جالعنجي مؤمن زبي
زوبال راتلازول كرشل كودوبي تلوراوت أهال طفلويشلغون كرب مكالمة راعزي توقويش رسول الله أصحاب زبيغون صداق بيرتسين بجلوس هابون أنصالداوك أنيلا استخون سين عميراي عميرغو إوكاكولي مشركة زولصوية يجئنا يخانيلا كيغو موتس تمام شراب شميرغي مغالدج آن ياج انت أدي شولاغوت أحق يلاهنيلا هسول باق عدب همير سورون جندبي خيدال روحون غرز الرانيلا غريمة شل نادالدا سنجيه شل مغزادا بوغيب هيت إنا بشمير فساحة بيرتسينا بيت أرمات صلدشون السلام عليك يا محمد بن عبد الله لن أبنك أشاز بايبيك أنا السلام عليك يا حبيب الله لن هسول رسالة الدي صحيحة بإيمان شونا إبيل الدهب كلام كتاك الدريخنا كرين خاخو لبشمير جازي عن تسين باقنا سنجي حبيب الله سليما ديخون أبنا شاي كيسان دوي الشراب دون رسولوك إنشي شيت سادو دبيت سراب دير تسار محمد بوغين كينان هابور ابنعشي دير أوارك ليشي اعتراف تركين كراب دير هاب رسالة تلدي ديدستان معجزة تلريخ كراو جيمون هيجين هدينغو دير نبوة تتسا تصديق هبيزي عقلو يلدي كين شراب كران دبوغي بشمير يا محمد أبنا إبل عينيك كنت أنا أداب الدك أشانا بيرتنا بجواب لنا أريك أن روحهم كان حجوبال نبوة تشل نور از بيخي زبونا حقب مد منشاروچ منشاي دودا شن بوغو يستشن هيجو ديدا منشاي أبني الله استشن بوغو جانا عبد الله وجين منان أحمد تسابنا الله صلى الله عليه وسلم تسار أحنا تأقرأ زيشن عبد الله حبيب استك أشانا حرينا براعي بيتسون سويجي نعمات هارنا هاري دوتسا يا رسول بترهن الله استا دور هاريش لجواب هبيج اگو تولارين هويلن أبدون دور خدام از دغوتلا خريب الجانا شو أبدون يالتون خدوسا خريا و جبريل اسكي واسا سلراعي كونا رسول استهاران جواب شولين أبونا الله استهاري زي هادي الأمام تلوهنا هيتينا و عبد الله دعا بيرتين هبونا تنجيه واسهدنا الله سلطار الدا دودي إيمان شوراو چي بخيت لوراو گيلان وشق والله من كفر بك إلان إنكار بهنگوت إيجي هدون بيان هبونا هل دخدو بواسا سلطو هرات برج أمكنا الله سل قدر شن قنشن بيرالجي أنا أحمد الدعاء اللي جواب هيكو باج أنا جنة العدن يلدي عبد الله الرحشنا رسول الله عدنا عمرقو قريشنا عدم التكبير تسبيح تهليل يلدي رسنا تماشا قرق بحن حسرة بمعو جيتون عبد الله الأبيلش إيمان الدي قصلنا شما دستان را عرب عجائب بكلامش كفر يش مختره هيه نبلاهنا هداية شل أصلو رسول وطلبات دل تجرب قلب يلدا يقلات شل تصالشانا دير أبيل أمين دوي قربان شيء أورق عليك السلام أمن إكرام الدك أشانا دونيك أنا يا رسول من هرسي هويزي هل مشركين از دغورت بيشنگو علي عري دودت سنبقيت أقاي قبيحهمك أشالي هج البهتان الجيتون شلاري زبيتوني هنجني حبيب الله حقيقة أقبيج أنا حق أو رسول منك إن ركش قبول هبونا قدرات شل بيت إرهان الله توك إن الدا منجي خلق أشل سيد رسول شنويت إيالدا دير نوعشي بوغين حق قبول هبيان أبون هبور الدرك بحن بيت أنا الشهادات دودا ناقي تلنج أغو عرب دير عمرو إلان ما علت أورال بيرال غن رقوي خيال شنا خارا واسكي كدو كون كرن إيمان شلطون بخيت لوري سعادة ناقي سيني قاجانا اوني بنقطة انتجان رقوي شلال ديغو شانا هشلوق إسرائيل عزيزة بروح بوسيزي حسرات بدنيا الجيتون توب شهادة الدا شافنا هشلول بيرال هيتينا واس كدو كون هنج خيريا وحبيب تهجيز الديوسنا جنائز شلكاكوان هل روق إذا قاجانا هزول جنازة بزدا خدو أنيوت أهايس تأهي الساحات الغوريل رجل دا قوغايزي تيجو تماشا عدم ديزي تشوهنا شب حكمت دايبوغو ينسا صحوني جيبي خيج إب علامة هابو جيلان عزيز بيان شازيت ألاب هابونا أهايس جواب هابون هزول روح الحال خيزي حيث رجل دي تشيزي دي باق شويج إن أبون الروق إزي ريتشونيل خيريال ملايك زبازو
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
وصحبه وسلم. خير يلدينا الواتسال خير يلدينا الواتسال فرعون هيك أنا الله هست إيمان ثورة عدن تقول فرعون الياس ثوراس قج على مخال هشلوك هب هرطلع عدو برد هر مخال رشوس كخاء خب عدو ببرد هر مخال هل قول زيجي قولن بسم الله كباقون الله ستصر كباقو قبوس مهل ها فرعونك أنا هب زمان جو الله جن شارو شيء هتلي بسم الله بقى مخال فرعون الياس أبونا توتسا هب بسم الله بقى مخال توتسا شو الله راك أدكونك أروجين دير إيمانيشين أبون هل أمو جورين ديرجي دور إنسوجي بيت إرهن الله سوت صار بقى نجد سين هذا بطلج هذا شيء سينجي بقى إنسو دي أسكوي كيرون أمو جو يا إيمانين هاي ماشيت أديدا راسقج على عدنا الدخاء هل دات هل موتهم بتأيو الله نو سينجي فرعون السينجي بقى يا شيء هاي أسكوين أمن أحد مخال هل أبونا هس فرعون تسهيقنا الشينز راوسين أبون يوخي زباي بيكونوا جو شو دور بيت إرهن هيك على مخال هل أبو البكم الله جين كي عن يوخني جهل أبو البكم جو جندير بيت إرهن الله جين أبون تزمان سفرعون تسأبو مجو كوديا خاك باج عين هغب خاك باج على مخال هلا رب نخول هشلو ثمرة شنو شنو هشلو بكم جو شو جو ثمر يتسهيقهم هذا شيء من دور بيت إرهنين أبون هل أمو جو جندير بيت إرهنو جين اللهين هغب زمان الحقا عدنا شلو هغا واسرخنا هل رب نخول هل دا بيرال دا بي خولا بك أنا حواسا سوهانجي تونجي بي أنا بوجي بكوت هم خلقي أبونا جندير بيت إرهن الله جين أول هدينا كيا بلوريخنا الحبا بلوريخنا أنقى بلوريخنا هل أبوك أنا جرى مخال أنا أجي ناقي قلتلون أبي زي فرعون جين جندير الله أبون هدينا راك أذكر مخال بيت إرهن الله صغر خمرجك أشاي زبون أموجو يدير إبل المناقي أنجين مونيجين حق النختا يدير إبلين دوتس أبين الله تسوجين بيت إرهن دور الله جينجي أبين بيت إرهن الله استوي الجانجي تلموجين مناقي أنجين دوتس أبين دور بيت إرهن الله تسوجين أبون نخوت هغب زمانك هغا العودة مخال فرعون يتسهيقنا الشيء من العود ليجين أبون فرعون إذا كان حنشي والعابلين جيو جين بيت إيران اللهين أبون هب زمان الثلث أبونا جندير بوجين أخيري سب تودي هاري ثالار دوت سب قبول هابيلش هابيل ريشين أبون تي بطل الأنين دون هب نخوت لريخ وخدو دوت سديد خيما جون دون جيت صدق رقين أبون راتلوت لكيزرين تي بطل مجين هلجون صدق يقينين أبون الله استتسري هلجون صدق تشزين أبون هدينا نهيجري خنا هلا ربنا خوتل هدينا هيك أنا الله هستي إيمان ثورة عدن حقدنا السوء فرعون تسحق بجهلتي هبور ما خلقي الله تسوقين شأنه هي أورك صلى الله عليه وسلم معراج الدوا خر ما خل فلان بك أرشاد ما خل استج أمو بيرتنا مح بيرتنا بعجائب ما حج ما خل جبريل عليه السلام استي أورك صلى الله عليه وسلم هي قنا هفشي بحجائب بيرتنا ما حين أبون إما خل جبريل عليه السلام أبونا هي جين هغا فرعون ياسلو راسقش علي عدنا شلو ما حينهم خير يدينا شلو يتصل خير يدينا شلو يتصل الله نتلاقي هنا زيجو توفيق تلاقي كشيجو كان نيجي إسلام شلو نختص تخوري تقول شيء الله سلورا نعمات هذه الشكر هبيزي توفيق تلاقي الله سيدنا أورغون صلى الله عليه وسلم لي أول الحمد أبو لبرق خدغور كنيل دائم هريجي الله أورغ السكورز دخلوا فين هكذا نتلاقي هنا زيجو توفيق تلاقي
الله سيدني قدينا خليات النجويجي أورق صلى الله عليه وسلم ياسل فاطمة رضي الله عنها هدنجو عرس إذ عن حوزة السنين قيز توفيق قيجي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحوات صل خريل دين الحوات صل أورق صلى الله عليه خدوسا اتلي خليفة ويش عنه أبو بكر أصحاب رضي الله عنه نقل خدو نتلي ويش عمر أصحاب رضي الله عنه كيه بالخليفة عمر أصحاب رضي الله عنه كيوي أنا نجي إسلام الشبيرق برخج ونخو سنرك ونجيه تقويل انقذر قوشي بدرك وكارون هز جندير قواس عبد الله رضي الله عنه بدو بويل تسويق خلشو قلتون تو عجم يزوغبا إسلام الشبيرق برخزريت أنوها هل تنجي عبد الله رضي الله عنه هاقا بدو تلوغو برخطب معيرال دا برخطب خلاه هاقا باتر ما خال هل تنجي يارج زيج أرغوري يخواعي خانجا بوسيزي دي من دي أبو رب حساب الدينامن هاورازي خنوغو أما جنديرغو شرط أجي قرنوغو هس أموغو جورازي وجين أما كيغو شرط وجين جندير قات إسق خلا تلينيجي جاني سرق بوسينا بدوسين هل جواب قموغو قات إسق خلا بيتشاني نجويت ليتلو جاني سرق خي بوسينا بلين أبل هب زمان الحس أبونا هب شركة لو أهل يصنع خيجيوسون بيت إرهن الله هست إيمان جلتونيك أين أبل إيمان شين أبل قامو كعاد جندير خلايا شباب راهو مجي نجوي كوابي خا راهو نجي جاني راج أين أبل هب أسكار جبات شنال غوري جاني شلوهر المخال هيا خني جيا خنهاش الموجو هب خانشيل دبيشونك وديه يحداني جيجين هاغا علق لواسستي أبن هاد هب خانشيل دا بيشوك وديا يحداني جيجين دودسك وديا وتشيو جيشين جنسه هستات سبي إسلام بوسي زينه هاب زمانش هس جندير جندسك وديا وجين جنسه هستات سبي إسلام بوسي زينه هس أموجو جندير إيمان وجين خا أمير المؤمنين عبد الله رضي الله عمر أصحاب رضي الله عنه هستي أسكوي أين أبوخ تنجي بودو علق خنا لبلال تعيجرك أرون هاي حدان جيات شون أنوجو هالغوري غوري الشار ما خل بيرسين أداب خطير الدعمار أصح هل أموجو دود هسك أدي أبوخ جو هاي الشنجرات هجي الله حسيدين قو نتلر ثيمال نتلكينو قو جي الله حسوتلحين قرارات هجي خنيت هابول بكين نبقو بيشها الله رازيت ليقوري أرجان شزي قوري هيتسكو الله حسعلون هابول الثونات هجي خن هيتسكو الله حسعلون هبجي هابون الله حسنتلي توفيق ليجي هب الله حسو نختها الدنيا الجي تزي الله حسنتلات هجي جخانت لدا تسوي أورق صلى الله عليه وسلم وخد سخلقون أبلا بات هجي دون أرخنو جي نجوق تيروات صلين أبون هدين قدينا الخوات صل دينا الخيات صل نتلر كنا زوج زيارتك قبولها بيجي الله سنيت هني أورق صلى الله عليه وسلم ويخيز عشق ويلدرج على ثنات جيخا هدين قو عشق ويلدر نتلق أرقن خير يا دينا الخوات صل دينا الخيات صل أزر درجة جباخنا بيجي نتلر عمير واليزة به نتلر عمير العليم زبي أنا هل أثهدنا أسر جريخ يجعون هني رجو أسر الأورق صلى الله عليه وسلم هني رجو عمر أبو بكر أصحاب السوء فاطمة رضي الله عنها هدينغو إمام شامل القدس سروه هدينغو بلال أصحاب السوء هني بقو عائشة رضي الله عنها هني رجو كعبة يخلقام شال هني بقو عمير بجو أما هلال أسهر الرك أرى أصحاب زبي قنجي أورا قنجي دانش أرارات هيجي خنت للأمومه هدينغو أورا صلى الله عليه وسلم الكنغو الجنة دري على الخنجرات هيجي هدينغو حوزة الثلثين
هدينغو خيريا دين الحلوات بيت إرهن الله هس نتلدا ثلخا بقو همير رحمتها تادي تشخلب بق همير ملائك زبيرشت ربك لبك أسرج على الهمير المأسرة رجو هني بقو كعبة سبق خرب جماجكي هني رجو حجر الأسود جي هني رجو همير هدينغو كعبة يلت أدواخنا ونوك أنا كيجو شي هو كيجو شي يسوع أسرة جرجو نتلدا غورت وتسبوك أنا بلال أصحاب رضي الله عنه كاك أحزي وخن كي بلوك أنا نتلر دغيستان نتلا قولش شو سنل عدل نظام جهبورو هب دغيستان رات عاداتها زولخية دستجيت ترقان هرورو هدينغو كينوغو مؤمنزا بيقول صدق وقرو إمام شامل قدس سروه نقش من ده طريقة الأستار هو إمام شامل اللي أسهر جيبوغو هنيو هو إمام شامل جواخي نونوك أنا هب كعبارو قلت أدخل قدوي خيزي أما نتليك أدي يبتلح بقو دين الخلوات سل هو إمام شامل هورب دغيست نظرو نتلوقل خيريا دين الخلوات سل الله هس الشكر حبيزي نتليك نزيقو توفيق كيجي تيسانغو تكرار جي هبيلا دين الخلوات سل شباب قويت نتلت سجاقا قوي سباق خراب هبيلا نية تيتسا نية هبونا الله هس علون الله هس طول نعمت هزيجي تيدا قول حاج قول طول نعمت هزيجي هيدين قول تزيرو قل نعمت هزيجي الشكر هبون تويا سباق خرط أدي بطلنا عن الحمد صلي زين أبون هيدين نية هالدا حضور هالدا معنا قول صدق الحمد صلي زي كل نتلتسا هل طول نعمت هزي الشكر هبون إن شاء الله الله هس نتلي رزقي قاعد إذهب إلى الشكر هبورا بنعمت بتقرن الله ستيك إني جهبول الثلو الله سبتيك إن بيزي نتلي عمل خاصية بيزي توفيق إيجي الله سيدينغو حنير أسهر رجل شينا شهيجونجي نتلكينغو قيامة سقويل دا تاندي جهاريجي هيدينغو هل أسهر ريخيزي باجاري أو أما عيش قويل دا ريخيزي بطلرو هسوجي هب زيارة عدي القبول جهبيجي الله سيدينغو ويس القراني رضي الله عنه يا السعداء هو أورك صلى الله عليه وسلم ويخي زواج أورك ويخي تقولنا قوسنا وتعدينا هدينا نقول قبولها بيجي خانة تركينا زوج زيارة الله أزار درجة الجباخنا بيجي الله سنتلي رحمة لنقول الإبل إنسو أدبها بيزي نتلي توفيق بيجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله
وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه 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 وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي آله وصحبه وسلم. اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير، وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين أحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
صار برتينا وحبيب عمر حسيدي رجب صبابي بسم الله تزين بركة رحمتك أصل خلوقي استصلت بطول صحبتها بزين صلت بترسي شفا شولي شرف الهوق شو طلبها بزين طلقوا على مشهور آمن قشيدا أماني لنا أحوال زين هارون وشرسي كونك هرزايا رسول استكبرا تريكون چزين تريكون القرا نقي جواري نيكر قد أهلقون خرقنا بزين حسون الغدي حضور سيزين حلق ربكون صلدا معي يتهبون معنا بيبسط بارزين كمالات رحمة كورا أكيد للكون كزين ما كواري شافي كن روكيني جيقر باقيزين أوجان الورقارا وصاحب البورا سدرة البشارة ومراجة الخان جينا القني سدي بكار ورسول روخا للقتل نجرب الهاري روحي مخلوقا جمد توقيت وين رجوت ترى خليل الرحمن منافات أبدا دائم ثانيقي درق أمتي دال رحمة الوهابين سبحان الباتي دال عالخضر تجقي لازيها بالنخي بكار وكريم في عنا دبهتين نجرة تانيقي نظرة قوتون توقي نجر ألطافا الله بك يا خيمة مرشدا ما طالب النجر توريز هاري هارون أخي بيدا وجاوبها بيزي هل أقطب زيقي إذنه قوقي الله در حبيبكم بند هارولي لولا رزقي تلقي مؤمن زبازي مغرزي يوشينا وشايف زبازو شفاعة القسم محروم هاروقي
دو دحياتكي وقخلش هزده هرطوس يا رسول الله هان بايبيكي هبون هل منهوريتون دحياتك أتهانا سوقو دا أنتقو ياس ديرغو كيرس ديرغو نسل بازو جواني ميتانا سنجي حبيب الله حيران فنكانا وحيوغن جبرائيل جندك خشانا دوتسا دحياتي دي هادين أبيان اللهس أبوك خيستمان سنة دون توك انجلتان شفيع حق هون شهادة بيت إدال ديتسا دحياتي سوقو يبغو سونا دوتسا جان روغيل ديتسا چوريچ اوغو هيب علي بيت إرهانا سياستيتليان من سرب جاو حبيب الصوب هتيمات صنو خلدا انتدال الله رزيل الشاي وعلي يسلوك خشانا شيب دوي بطل لبان هلدا هي قبقانا هيس رومان بطل موغين جواب علي يتلون اي گرانات بطل موغيل كونايزي عليك رومان بوس هزي شهيك هبك هوك انجو شيب داي هبيلا ابون اورغالي تلت ارخانا تادق واقخون علي بازار ودي قوقانا قارزال صو درهم گشون رومان يسلوك خوصانا اي ناشوي صو درهم گبوسون يسلوك خوصاني الگرانات رومان گبوسون علي رو قوت ادوس سنگو قوت بطلت العدور خون خير ومريض واتانا أي خير أنترو شواتن النخا عليه السكخ أنا ساعات أسقط أنا أنتر سحلت إخوان هي قبق إهابنا هل خهب حلاده هنور خنوجيان خير شي علي دي خون راك شو شونغار قدنا تودا أنيشان كارب شيبو جيان هي قدال هس رومان بطل موجين دان دي جواب هبون أي جرانات بطل موجيل هنجي علي أصحاب أرغلت لريخنا رومان هسيت لوني بهتيمة محروم شولي بهتيمة هابتاني ساعتها أرو خول نقص سنين أول عليك تأقوخنا خدوب نتصيد قط أن عليت أدي وقخنا قلت أو قشيو أبون خيت أبجين سهبنا قلت أو قودون وجين سلمان دندك أثنا أي سلمان الفارسي دي نتصرى هي خدوت أدي جوانا أد كربت كبارة تقط هستك خدوبك أنا هبشيت سبيت أربان عليت سؤال لنا سلمان الفارسي الله السورة قتلان رسول السخباج أن دوي بيت أن أبنا سنجي علي أصحاباس تقط أصل خال هبنا تأسك هربت سكيبوس هون جانبي والله هيدا جانب علي دا إيش كو رومان باتهنا أنت كو هيج إبكين ديدان مخسرو ديك أثنا أي إيش كو غرانات هباتهنيل سلمان دان ديويس هنا دودا ثانين أبنا ثروس قطيبا خونت أوت أودا رومان ثونا تصلي رسي دان دي أنت كو تلوليلان الله هس أبو رودا رومان وراشا ثنا باش كتلورو صدق آخرات هيت أبوغو تاتهم تلوني بيرهوني زماما كيبوكونا هيوچي يسو صدق علي العدبوكونا علون هبورو فكلي علون هبورو فكلي صدق أبوكونا رو صدق قبول فيزي إخلاص بوك إني كول إخلاص كي كامل ثاني شروط أو جيت أوراني تأدي عن الله سيمناق خيجي علارو رئيس بوكس صدق هبيزي بيهابوغو هبون خدو هبتوني تأقو زحمت هوكونا بعد بجاي هبونيجي عواز بالهنيجي أي دودي داندويت أنتوجيجو هب عدد خل بين تخلوجي مؤمن زبي أي هبون أرب صدق أو دي داندويت أنجو بالهني يالهوني بعد بجاي هبوني جين صدويت لمك أنين أبون عدد خليل أنت لنسيد الشيء عن كريتك أن خالدوك لين جوت صدق الله السيعلوشهم صدق أو دجانب شوغو سكلي بوجي بين الشيء بطلمات هني بوجل دبرخ شوغي بوجي شينا بيتليان أبولاجي هيج إسو بيتلو لسو تلو لسو قدر جدودا جوسهاي دودا خدو بوجي مال دودا جو سك لسو سك أبرق خد تلو بعمر شونجي بيخوجي بتشد أزول سخوات أمراء أزول عدلو علم زبازو علمو فقراء أزول دعاء دنيا هب أنقذ جو كورا بجيان أبولين الله استفيق لجي أنقذ جوجي سينفسي أي أنقذ جو تفايسي أي دنيا الكورا أنقذ جو بوجيلا بتشد أزول سخوات هجي تدرج العدم أزول عدلوجي علم زبازو علموجي فقير زبازو دعاجي صدق أسلوبي بهدايلن أبوني بوتس مال هيوشي الصوت أديك عمرتلا بالله نقخج الله أنتوي دروسلا دنيا دنتلت سهيب قريش بالله لي أي بالله نقخج أيجي أنتوي دروجي بشون تل دنيا تقرا عرجو
هيدينغو أخرايودا سيرات أثلوت أسان بير خرب هيري عدين واخيني هنر شيلا شو أبي بهيداغي أخيرا تضاوغي حساسو الهيج أوغا الجنة ثبيت إلا الجنگي نصيب هزي سيراتكي بيهات هزي صدق خيرات هدا نجرو هنري الله اون تبيگي ساختولل بوتس مالگي صوبالي بالahki نقخچالي عملات لكيرباقي كينيگي خالهبوني احيل بالahزي هيتينف صدق ايات عيهبيلين كولارو بالاه تصقوديا طوروت ادي هيتاني هب كوزي قوت بوگي بوكيني كيلاريشت اوخ بيتر هناس دويتلون عمر بوتس بوگوني عبسال صدق اديتلون سخاوت كامل تليش سخاوت چياسو روق الجان بوگيسلو الجان قرعروچي قارون عدين وقونگي قولوت صبرتون مسه دوت سبيتلانانيگي بالahت ادي باچوني قاعداگي وقوني دوب صدق ايات بالاه شيخ نق چايچي ابون شيطان نسلوري ماكرول كوني سو ماكرول چانگي چي قوسونيوين قديرسو افعالات حكمت عمر وقوني حكمت هزدا خدورنيت دنيا دا غولاريل دورات هني منهل هب گورل چورولاريل اي غوب عمر ربوت إما صدق أدتلوني جيت أدبج أرا بالخا هل شوريش دوي سيك شوريش أجو خويش خالها بتوخترس كي ترست تولل طلع شنو دربي دوسي زرالة ليش يالشونا نتصو بالله تأدي بتشانغورني أخرى دا شولاري وخاصة مقامتهني خليقس هم مقام دوي تلزي جبوتلني دويش شو دوي هب كين كيلا سيك إيش كويشيش كينا قلتلك أو كيش أو قدير استسان ثدال قدر الدرازيل نتلدت أدوغو تاهيا سو شريعة الله استورا وقانون مقصة إنج أغو كويزي أمة الثلاث شايقي الله شندير الأغزال بسراجي هرولارو بسرا هرول بعمل حلت إذهبيج أني هبورا بقط إت أبي قرآن ودار يخسرا قانون موجو خلق أصلي خلق أسوجي الثورة خيانة ريك هبيجي منزل قوق أبجبوجو آخر قد قريت أخلي برهين حقيقة بوجو حقيقة هيج أباك أتريد أخلي بكونرو ريد أخلي أذكرني سعادة كشولارو شريعة أذكرني إنسان جي هولارو الله الصنوخ ترى تلحت ونخولارو تصوف أذكرني بات إنجي قاجالارو بات إن بات سلهج أسول صوفيجي تلهونارو صوفي زبازول مطلوب بيت إرهان ثايبوغو بيت إرهان قو ثالارو لا غوك إن ريس هجو لا خلي هبي ذكرني معبود ثاي شرط بوغو أي جندي لا خلي هبوليو أيت أدعنا الله شرط كموني عبادات عدد خربوغو عدد خلي بعمل عقيلة سبيلارو عقل عن قيمة أوك أو جاهر جبيجون هجو جاهلو يسلي علاتهون عقل دهتبوك أنا عقل برهن جاهلو قون جيبو نقخ أنا جاهلو قون بعقل تلون علم يسلت بيجيتلون أعمال يسلي توفيق تلون توبو يسلي هنر تلون وهبية بهداية تلون هوا قون بإحسان تلون الله دوت ستوريت إنجبت أرنو خلده ومونغو دوداغو ويچولارو ورچ إذا مخشيج إيش دوي مطليداسا مطلوغي يقظاتكي ثالارو عادين ثالب هيج أدي دودودا ثيزي تصار دور عدال نخلوت العيبات هيج أني عروت لنيقشاي عروت لنيقشاي مونغ أنتولارو شايت أبات سكورو مجنونات هني معروغن شوباز دا كينان چولارو داروين الخرباز دا خدوات هني خلقوني رقا دي برشيزي هبي يسو مرحبا تساقو كونات هني تابو دي وسط لريلا عدين طول النعمات هذه الشكر هبيتون هلاك لشارز وخبر عجيش خليق أسريت أرال رسول زوجون
راغ هبيدل قنچ او قامغو بوكانش برهينگين قينسل حسيل هبولو سوديو نوجدا جيگوي خيچو جوري بوگيوني تلر اچكابي خالو اوه ازو دروس تدو دشيل تالو ديوان چارزوق خ چورخ دوريت اولو چافاروگو تويگي عزرائيل ابن يسو تفتيرو دا سيح كامرا روحوگي مخلوقات راتلو يچ چاگول فيودا سمون واقعيسي هس تحقيق هبون سانكسيا تلدو دوربيرو قانشولي لوگبال شاكولي شولي هانجي ارگا روسونو تيزي روستو بودون ديبير داندگي روسون دور جنازه هانجي چورون قاچالي قالو گابور هيچ تلوت اسورارا روچابازگدوي گوردي بوقلي روقواتل چاربيدا هيوگيت ايبيت اون ادوس هون مونگيلون داندي باچيني بيرولگين روندوزدا حاتال كيرزدا كواس كواسكي بوك اني بيرتين توبارا ارا اخداسا چاليتساگي قان قوتي وسيزي مون حدوريلو حنحشان محبون مونت اوان خدو محرمي ودودت ادري تشالل روقاسو اهلوير سيرونگي روسون صبرت ارندودا كيرو راكخلل ناقو سونرو سفارت اني حدول ثرودودت ادي عودلل عودون روتسون اهلو هدين روق اگو هانجي علوق خباز څو باچيني بيتر بوختول هيچ ايب چولوق شباچ ايب جيگي مون ريك انچو صولال هبورا هانجي مونگيت ادقان اون قياسكي كون اني هيب چوباچون مقبرت هلدي اي خبالتل مقبرت ابون روز هبي روگل راتلو چخون رجال خارز عدصرو خوبيلان صاروگه بيت اب قاريدا روقدويگي هني بوق خماتيل واقخون چوداساگون جانيوگي ويهون هنيو پاراخاتمون رقزاويلو رقزابون دوي قاچارا لحتو قانالگيت اديچان شولا هبيل هانجي علوق خباز خرمت سعادين خونت ادي راتلقيبان توفا كوتسيلو ادي زانيگي چان محكان هبيل مونكانت ازاويزي تلقين صاليل طولگو حاضرون از داندگي روسون دوي ساغات هبيزي ذكرو باچيني هانجي اخيرو دا فاتحة امونت اوبازي هبيل دورگوني سويش وحشت ثروقو عيدسكو مونگيتون عدم طولگوت ادروسون انيل اركينا دونيل چاگو يازيتون چعيرب خوبدوي مستحق ثرب قازيگي راهيزي نوتصاباب هيچ هانجي شولات هارو مونتوس نقخلو تسنق سبيرثو بولجال بوكوني بولجال طوبان خدوت ادجوسنيوت ادوسينگو هيچ احوال زروق ابادلگو دوي خاصابون طورب خاصلي هبروق اسلو څويگي بوگي بيتون تيزين هيبگي عند اموبيخي عيب تقصير كيچو تسنق خاصلو كل عادات هيچ هب دنيادا هبروق ان ابوني خلق اسلي عم عيب تقصير كي شرط هيچ بوگي شوبانال شيوخال اطفال ثيمال ثيقانيگي كيشال بات اسلي هيچ اي علوق خانال خيرو عسينال چاحيل بات اسلي هيچگو كينو گوراتلو بترهن الله اس بترهن الله استأثر شرال خلق أصل خيريل أورق زبي إزوج مصطفى حبيب محمد لحتو يسلطورو خلق الدرسون دو دريخيج أوغو ريتون حلاريل بيرتين لسروق لي عرقت لا أرى الله سوك إيغو چapar گواچون چانگو سؤال تلي مسكين ودوي دور الله أورق شيوان هيقلب شيب دينو دا خاروان شيب دينو دا خارو مونانت اخلب أخير يبحوخيل توحيد الدسهم باق خروات هني توفيق دو يطلب أي أخير يسبحوخيل شهادة هلدا لا إله إلا الله هلدا باق خمات هني توفيق تلل دوتس سؤال زي جواب جي هبون جوهر عدم روقلون خوب جي تلوهني جوابت لي توفيق دو يتلجعني دور خوب جو جحس لدونكلون سيريلي إسرافيل الملائكة سورة لبيبهون تأدي راقخني عن هبك إيوغو روق إيوغو سنفثلي عذاب رحمتلون تأسا إين هيجيب هلدا شكلوغي هنجي عرس ميدان سيرات كون ميزان خدوب الجان جوجاح حرو عنزبي زبانية تزول عدلوغين ديوان دهب أرغل هيج نتلدا خدوب الله قد إيسي خليل فلارين قرآن سو أحي دوتسا نقش أجي تنجي حبيب سو نبوة هلدا تليح ترقص هرب إنكار هبوني إنسان خون خدوسا چاگو فلارين چارو قام ديمون قاقي أسكوي قرآن جن حديثات بيان هبورب هلدا بوجيج أنيمون هلاك تلو جيجي الجان جوجا حبوك ان حق ابين حق تنگودوت سراك هلداچ ازابي كيو گروق اسلو څويب دويگي قاچان باتولبين هبگي قوچونگي حبيب الله الصو مسجد الثجو رثدك قدقي دائموك أنيو أنصار يزدس حتئب الولد سعلبة أبن تشيوك أنا
تنجي سعلبتي أصحاب زبطة حمامة المسجد تسارقتلنا أي مسجد المكين أبو راتل السجدة بعمر هريس كاروكبة البعير ندوت لهن أي وراني أصل نكهبي عدين تلونك أن الدوسون ندو عمر سجدة هبيس روحال الكاكتاسا سلام تلوغو سالبت رقوي أونيوك أنا أذكر الجن دعاء رسول الله هريزي عن شولب عادتوك إنجو دور منافق زباز هبول بعذاب هب عادت كشيبان رسولك أثنا رحمن استسندوي حاجات هبجوجو هيج أجو يشيلان هستهيقان تنجي رسول الله سالبت هتسا عذر ظاهر هبون خبر بيتنا رقوي عدي عزي دليل ثن عرب علا بيان هبون جواب قتلون جنسات أدريت أراب هب قردي بقخون خزانة سقطلزي كلين أبنا تلج أنك هك فايزي غسيريس هجين غاية الفقر قد سبير إخسانا أي جدير فقير سيبوغيلا جنسات أدريت أرا قردت لج أنك دوسليك هك فايز هناع سيبوكونرين أبن خدوب حبيب استي دي بوتس إتليان دعا هبي أبن هارونك أثانا رسول الله واي حكايا سعلبت هيان مصلحة هج أثي بيتشيز أبنا أي دوي بالله بوك إموغين هي بيتشيل في بوتس إمالتلونين أبن بيتشين أبن هنجيت أدوسون سعلبت هتسا رسول استي دي مال هاري أبنا من أورغستا رسلونك إن رازي هج إشيلان حبيبك أثانا أي جوجي وقل فقيرو جندار رسلونك إن رشين أبن الله صلى الله عليه وسلم أورغس دير نفس كتبوغيو الله حقي مسهدجن عراتون هل معرضيدا دي بطلان صداق رتلان قليان رسول الله خدوغيت أدي جبان جيجي سعلبات بوتس إمالوديت سان أرى خوالات خدوج أنا خريو حبيبا صبرو كلام هسوق قلبي وثريقونغ كيجو رسول الله استيوسون سبب زيجي بوتس جندي هاريت الله هبونا هبتلونا نحقوت ورايزاريلين أدي بوسون فقير هيدونك أثانا هنجي سعلبات المراد أبازيت أدي كيات حبيب حيران هونا هاو سعلبات هي بوتس إمالتليان بيتئرها نستيخون سبتل أحنا أورغس هارون الله استلونا سعلبات العيال مدينة أنا عياد إخوادي حاجات كان حمامة المسجد ويختلون أقخنا أي مشكيد دوك أرى مشكيد سميكين أبو نوك أرى ويختلون أقخنيل مدينة هم قطعي وقخن كان كاك جماعة كنباي قناعة هنا قادقين بقان العجل كورني مشكيد دي إني رعيلتو ينجو هنجي عيبيرهم هنو حبت إجو داهو جريج أدي وقخن كان روزمان جن جماعة ريخونغو تانا ميعير على خلداس على بجانا عي عميرتهم سعلبت أعند الأصحاب وزدي أورغست إخوان هيك بقانا هون تلر سعلبت كيوي كارويان كارو تهرب تهزيت ألابها بنا هنجي أصحاب زباد رسول الله سطورة هيو عيقي عميرتهم على قاريتهم عتئثي بالهن أن راعوا ليلان راعوا روجبيتهم سؤال برخان سعلبت القسمات رسول الله استثان يا ويح سعلبت جنس أبنا قاريثي بقل خسعلبتي إبليس سعداء عقبة بيكون عذاب شوان أبن قرحونك أثانا خدو حبيب السوق زكاة أدهبون تأسان آيات وصون جبرائيل شانا الله اسمه سوق هيبك أرزيك إيقو چي رسول الله وكيل هونا بوتصو بيت إرهبازك إيوغو وكيل كيريخون آنيقيت أدي روسانا تأدب زكاة كي راك رازيتهم تلون رخخين ثيادات أدقي روسانا سعلبت هديجي إرجعند أنا تأهيا سيسوق رسالة خان رسالة كون صداق إيجو أنا قديو أمر كون قد إرق خان أي كغات كيبوسون قرآن حديث الحكم كيبوسون سعلبت خجاو ليبل قشانا شفيع سو كلام كغات كتسألون كينب جواب ديان يعني كونشان عيادة زكاة تلزي كل لان كختيل مراد هيدل هاو حلغانا هابجو جيزية توجين داندك أثانا يا هسول باتس وجين تأدي جوانا أي حليت سبق خلي بوتس بوجي لهبجو جنس خليق أسي هبورا قطعي هاو قوب حديدك أشونغو تانا قالوا تصورا بوتس جندي يتلدل جيزة هذا زكاة رسلنا بنا أي الله هزت أطلورا زكاة حليت سبق خلي بوتس مواد رسلنا بنا رسول ستلورا براعي يوحنا ركعت قرار ثرا نفاق أتهنا دون أرغن ويخلين سوي راج أيان جووجك إيوغو نقويتان تأهياس جوروغو هلت أدي شيلدو يا ويح سعلبات كيتول أون قريث بوغل سعلباتي بيت إرهن اللهس آيات كريشتون هيو منافقوك إن تايزي هونا الله رزيت هيو عمر أصحابا سعلباتي خيئون خبر بيتسانا سنجي دول حق أثوت آيات ريشتانين بادي جويجي هبون خاجكوك أثانا
قرر ثرب يحا سانجي سحلبات صدقة المال تلزي أورغانا أورغا سوخي عيال جيراتشون شرقت كيدو كان واجين واج أنت أدي شيدا رسول الله سحلبات الزكاة قبولها بيجو قبولها بيزيدون نقش أنوغيلان نقخراتشون أيان سازي هونا زكاة نقش أرو تشيلان أبون أسحزا بزدا غورت لعارجين دي شيدا أي عيب عدو سبوس هنرات سحلبات تسابيت إرودت أدي كيرت سبانا روحوشي زحمتهون رات بوكخج أوغو راك وحرب توبة هبورب أني توبة ثغفوس علبته توبة الرحيمة راهون تلا أي زكاة تلجوشي أبون جنديغو روحو بايدو غوب كوش كانيلا جنساغو الله سو أمرو تي غدارك وحج إس علبته رسول الله سي قدر شون خدو خليفة ثنتانا صديق أكبر أي أبو بكر أصحاب سعلبته سوخي زكاة كيبوسون قبولها بيلان هارون وجان رسول الله نخجر زكاة وسيد ديدا قولاريلان قبولها بيجو راك ألدا نفاق كون قالغارغديال دينسل سعلبات ويت إزاويجو صديق نقول تيدا خلافة لي خطاب العمري قط إهبونا هستا أسكويجي زكاة وسيان سعلبات وجانا أما نخجانا الله رزيل هيا خطاب العمر شهيد لون خدوسا عثمان الشنا عثمان خليفة لون تأمو خدوجي زكاة هما بوسون سعلبات شنا رسول أبو بكر خطاب العمر هز نخش أرى زكاة هسكي بوسيجو هالداس حلبت البازار قوقتنا نفاق أثلو تصارقون خبات لأن أي عثمان أصحابه سيسو زكاة بوسهرب أني عثمان أصحابه سيسو زكاة بوسهرب إنجيبو جيلاد سو روايات تقصبي اللهس خطوب رسولس تنجي ملاك سباز تقولوغو خلقات لحبغو تشوغيلا نعانا تلوليو تلوغيجي نكلي هدينا بعمل أي تقصبي اللهس خطوب أورغس صلى الله عليه وسلم تنجي ملاك سباز تنجي كينو نيجي عدامت نعانا تلولي لحبغو تايبها عدام زوغيلا هله هزو تسويو تسير اخسارو سعلبت كينيجي بخيلو عدام أي قرومو بخيلو عدانو جيل هزو تسويو خدو إبليس عدين علاهج أوغو عدد جوحر وعقل وجوشي كيا بليو جوحي بوجوشي شيخ ثقورني أورغلجي هج أو كانن عرضولاري وخاني عدينو دونال الكوكرو خانت إبرهرو هاوجي سحابة بليو حيوان وناتق سحابة بليو شي هله هج هوجل خانت أرو تنجي دونال الكوكرو شيخ ثقورني أورغلج أوشي أهيا صبوغو تيجي حديث بيشدل شعازي فقير دسان قيامة سبقايات بوك إني بوغي وقاريد وحالة بيتين هبورا هل فقراء أتسابت إرهانستي عرض أبو لبوغو بيشدل دسان دوت سجديدت آد فرستون هبورا وظلم وهبو نجار حق طبايج إلان حق نجار طبايج إل ريج أدقي هارون نور ديت سديديغو عقار هاريلين هدي بيت إرهانس فقراء أزي رخ البيتوني لعرسة تالدا بيشدل شي يستال حيزت أدبوغو بيت إرهانس جندي تلورا مالسلوت مسكين فقير رسول قبح رسول قسمت وقون في عقل بطني قيامة سبقويات بيت إزي كلين بيت إربوغو چياس نالهيت أتوغي توبويات چيار حق تأسا كولارين تأدبو السنبيزي تأقجي غرباقخي نقخت لزي إلان صدقة توليو تخلط لي عجالة كوني شبيلي شويتاري يسول بانكال دثورال دولار المحتاني تسان فيتسا شالي شفاعة حاجاتها بحين قرب قويل قدرة الله سريج أدهوني هنجمون أسقوي عقار هولو عدان وطولارين تخلقي هدول دودا سيك أكويش هبس حالباتهني ثوغي ورقالي كي عورق خدي كي رالعت إدسو روق الجان سيدال قاروم والثنوك أنجوجح بسوغي صدق أهارون شيك ألت إواج أني جوغو يتوغي عباس هتلونغي عباس هتلزيغي ريس رقج أني قول معروف بيتسون راكباتون ويتي أي بيرتينا سيك أبرع عجيب بيتسلا جوت لإزبات هجوني أورقص صلى الله عليه وسلم معجزته علي أصحاب الصلوات عقالي تثبتها بيتون تيزين سو خبر بركات اللي إني بوسي ثارو شيء سي رسول الله بركات كيدا جوجي كيب جوجي كامي جو هيج إبوجو هستا رسول الله استسان سفر الصدق كده صنو خدا بيخر الحبو معجزة بوجو هل الحبو معجزة جندير رك أدا جانب إيمان شلات لياسي سبب لونجي كوموجو أي عقالي ده
سبب لحبك كون هون تلرك أزدقي رسول الله بركاتشون إيمان نور بايجي إيمان إسلام جي بيجون اعتقاد جي شلالهم الله الصو حقوق أو توراللهم هريجي حاجات جنسة أوازت أهايا سبوت لدا سيرو خروج الغطوز دا أسكول عقال ويت أنا الله الصو رسول الله ساتر جندي هبيزي نوج أحول لوجيلان أبيلان منشان أي أورق صلى الله عليه وسلم حاجات أوازي دوستا سيرون قيد عدنان برداو هبيزي غطبي أحزيت أنيل منشلو خهل غطوز دي جوك ألحان وقخنو دي قلبوت لرق غطبي أهدا أسكرشان ساتر لهيو سيرون چالي هبون هلچانا هس حاجات أوان خدوت أدرس نقخ أنا نقخ عقالي دي قيتشة الحالبرهنا حبيبس عقالي دا معر وخيزون معردت أدي واخون دير سلام دولدي بيتي دوقفتهني هقزي سمت ليلان أبي أورغس مسلق معردت أدي أون عقالي تسا أمانة تلق شيزي هبونا هيب ساعات هذا معير فساحة كوك ألحنا رسول استي أبي يعني جندرقو حال بيتنا أدعنا الله يا إيمان شرب أهله إنس هالجين جمج أزدلهم برطلب تعيل دسا توني لان ليش ترى آيات رعرل دسا عدون دي جانب سليم خود أنهج إن أبن أي عدم الجي جمج الجي جانب رخون برطلب جرح سو تعيل دسا نجود سنوج قط أنين أبورا آيات ريش ترى دسا عدون جند جانب سليم رهيل خود أنهج إن أبن إلى معيرس خالها بمعيرثو جوجح برطلو للقمج جنديرات للحنقون عود معود أعرب معرض أدي بوس هيج الله سو أمانات أدي بوسهن إنسان إنكار كنت أولاده أدم ناس يتلج أجو شي ورج أولي واتهني ورج إلى من إنكار شي الله سو ناسوتلا ناس يدوده هي بيرق أنشون خدوسا رسول الله سبيك سبب المعجزات عقالي بيتهنجن منفذ شي أولرو منسول الدعين بالي وعليل واتون خدو أنا روك أجوراك أدعو هيج أجو هيلون خدو بج أنا بتصوراني بيخن تحين دعوت أدشون رسول الله صلى الله عليه وسلم أمان هارون هي فقير فصحت كوك ألحن هي بقخن الدي بقخون خدو خالشينغون رسول كهرج هلادين تو عرب وجشانا شبه مسكين ودسان دوي قرا عرب أبون أورجا سيستخون هي قبقي هبون هي قرأت جوابتون عربي وقالنا يا رسول الله أبون بيتني بابيخنا ديت ستيكون بهاتلون بيتشون بوسون جيبوكون دي هموت إرثلي بهج إلى عرزبونا هبجي خون هنال دسام فايدا بوس هزدي بطل مجلن أبو مراد بيان هبونا هنجي وراني أخي سؤال شفيع أصلنا شايمون مت إرثلي ربيته إلى أبونا أورجس سؤال وراني البرخنا بيرتنا وكلام هبون عذر باتشون قالنا يا الله رسول هل شوقي وقبيلات بقول كاكي بايج أقول تيجولي لميتنا بترهناس هلدافون هزدي بالله بيتشاني هرطلب دونغو كيل دحين قانيلن أبونا قبيلات هذا ورطلا جيب هيدين تورانيلان هيب حيوان أهاياس تتوبانغو مقرلنا تادق رسول سواراني الشرطلنا شيبا بقول كاك بايزي هستي راعي تلوني هسي متعلتزي ديت ساقي راعي تلولين رعارت لاند الشرب تلوش خبر بيتنا سنجيت أهايا سازدا هرطلو كلام هبونا بقول كاك بايزت أدي عربي أسوسنا هسي متعرف يودا وراني قريقانا رقارة مصلحة صلح هازدا هرطلو بكانا هاب وراني يلدعان عقل هيج إن أبوني أنغو كاك بالاريو چي كشتو دبوك إنا داي كشتو دبوك أنيجي بوك إنش أنيجي شي وغي سلمون هدينو هبولاريو شاي توبو هبي ينغوريش أحي نتلد وغي أحي رعنغورت إزي عين قانيتلك هيج إسلو عين قصدقي بيتشولا بيتسوني بجبوطلاني بوطلمتهني تليح كوات أن هيج إن أورغمون دنيا الأخرى يلدا خمسون هورا خلق أصل مصطفى رسول زوتاج رسالة نبوة كاملة إنسان أحمد نجيد لورا ريتستوي الله ريتسكي محمد اللي حق وبيت إرهان حقوق أرازي عجيزة ونجير عفو رحمة يسلو غفوقي راهن غفلتها غلط أتأست لهنتي أهيا سي حق وحرمتها بيزي حلق إجعل نجي عدلو هبوقي عدلو يسلي حق أهل ثانيقي آخر زمان سيدو بتشابك خانتي بيت إرهان الله اس قرآن قريشتون قدرت اوك أهوية بلطفوت أدقي چاخوند ألقو علامة بركة شارو شرك هذا سالغزال خسر هريزي خليق أسويت أرو بشير نذير قسل نعمت بيتلزي بطلق خويت شارو قوي أمين
цересел адиано насхоги Харун ахиро дашаро Халилур Рахман رسول از نفسیان احلو قیل امتان احلو ناصر منصور مکه حرم جندی حلالگی هبون حرمت هلو رقلت اکتیبوس هرو سدرة المنتهى سيغاتلون قتلون هبولتون خليق است اد احرو اهلو كبائر جوجحل دس جندير شفاعته قد إراك خلو شفاعت هبيان هرن شينزي هبيزي الله اس اذن تلونتارو ادم اورغاس جوغي هرتلوكون هاريد الخليق اس قبول هورو قريت عميرة عرسات هلدا علامة كوميك جنداتهم كلو جاني سانجنت اسانت ابيعت عملت وبان قرآن دا جندير رسارو باشكو اسرارو ركت لقيت اون رحمن حبيبي انتصار جنداتورو جندير الهي نور دا سيروق صارو چراق خلدا لوكاسو أهلو قاتلوا لبادرو قلوب القانغو لنور الهداية آدم نوح إبراهيم موسى عيسى مشربزو معدام دليل الخيرات دودا سنة شارب حلبو قنيجي حبيب دربيتيني أنيش وقنا شفاعة شيادي خلبوك أنيثلو رك الخوالات ستسان أناتولا خليق جبارجي هسو رسولجي ريس هج آدم الهج أغنيتلي شالز تتاقتلون نتلق الشارع هسو فزائل تسال زكيل زمان بقنا عند أتهنا روجلت أهل معجزة هالكين ريخولريل عصر بسيريا سوني هبيج إب سماوي بشراق قانغولا يجيش چاگو خارو خلقات بيت لنا نجي خليق أصو نقطة زاز بيجينرو بخي هج قومات خوب هوني لام بات أدب دين إسلام شروق تلرو شروق تلت أدبخون تلر سيرا نجي مسهد بات أطولا تلت سچوريدو سين مسهد البخون قاچا نجي مخ لنگو خود أولا بات كتغورو سكتابي چاخول بركاتا سونك بركة ترقط أنيش خود أوجيجي نق خدود ستارا واريسا بزو إرسيلو كامورو قوبي خوجيجي قرآن حديث هذا عمل كوتسيزي كميك دود سهبه يا رسول الله سنة أجو هبون شريعة كذي روحية قوة لقدرة الله آمين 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 يا مجيب قرآن الله ديرجو عزيز ريس هيج ابخو كولا هب حضور الله جبقي غافولا براك الله شون الله هب أبون عي هبولر شيطان القوس هني هريبك أنا مسألة عقيدة الشول أي الله استخون وهسوس صفات الزلون جندير بوجب عليه السلام البس الدوسية هبورا بشينب الله هس جيب بيتشان تدل نتلتس الشيء أبي أبو للجالجي إبليس هلجي هلوت أنش إكول أي شيء أبي إبليس هلجي هلوت أنش إكول إلبس هلوت إنش كل نبغ جيجي أبو الشيء أبي جي كولين بيت أرام نوخال دست جديد سقوس هني هارولل جالجي قوس هارو عدم الجيجين نجي بات أهج أبو جالجو جندو أبوني هل روجو نيت هذا مخلوق تأيل دست جاري جرا كافور روجوني هل شهيد أبا دخلونك إنا هج أني بسور منال جندو دخلونك إنا هزول عدم زول عدين نسل بيخلوهنا عدم القعدين خويزي خول أما الشهيد أبين أبناني أي إبليس وهلوز زوريات ريجون بوجي بات أخي كولا شلارا روجين أبوخ بصر هزول بوجو نيت قوسي نهاري نتلدقي الله اسمان شلومبوكو نتلدقي الله اسمان شلومبوكو هلداسة توني وهلداسة توني جندي هاري جندي هاريان
ريتمبوغو سليمان أورغاس عليه السلام الله استهاربلا تولها عليتسا كنم نيجي مخلوق أتلي رزق تلزي جندي إذن تلين أبن دوري هلو حق أولارين أمو بيتئرن الله سوحيو حبيد الجي هس هاراني لا تسو أنت تلحقي تلين أبن سليمان أورغاس عليه السلام هبجي دوق بجار أولارين أمو بيتئرن الله سليمان أورغاس عليه السلام هم خلت أديجي وصن سليمان أورغاس عليه السلام أبو نيلا تحق قوي تلحقي تلين أبن كيني جيت أتشون تأق باقخون هاري دال الله سيزي إذن تلور الله تقوية مخلوق أتلي رزق تلزي أي هزي رزق تلين هستات أمور بل هاي سليمان أورغاس عليه السلام جينا زيجي عدام زيجي أمره هبوني لا دنيا الله دبوجي بشينا بوتس إجي باك أرون جاحيل خاقل جيثون هي بوتس إجي قون بيت هيلا بيت هاني سليمان أورغاس بيت هنابوني لا تنجي هوريال دا أمرو جي هبوني لا هب كوين إخ محسن قد إزيت أد خوادين أول هب حلال دا عود سرا وكانيل تقود خورا أولا خلو خلاص يجيبوك أني لك إيجو متصلو نوخ خاك إيجو متصلو نوخ بوك أني لسلو تنجي الله سيق أني لا سليمان أورغاس عليه السلام رالتا مخلوقات إيش تسبي أحلب رالتا ليشين تسبير أسلام مخلوق قد أحلين هس أبدا الله هس أمره هبوني لا بحر المحيط ألدساتو حوت ألدي جاقا سليمان أورغا سو كانيل توت ألدسا كوناين أبو تنجي حوت سليمان أورغا ستي أحلي لا عليه السلام يا سليمان دوت سهبولخي هبون توت عدسون بوغيلان رعنين أبو بوغو باج أدير غهاني بين أبو سليمان أورغاس عليه السلام جواب جهابوني لا هنجي باج أغب حوت أثليلا تصور عالدا سباي بيكون تسوجيد أبرا عالدا الشيز عن سليمان أورغاس صوت إبسيل دا ما تسبق خان الغل هبجي عيش أغو حوت أبو نيلا يا سليمان تخدي عرس إزي عن كنا جيناوي بوجي بشينا بجوجي كهنان باقخني حبون حط الأبني لا يا سليمان هدينا جواب يشتغلين هبول الخواج أروتشيسي هبول السخا خدوه هل أبني لا سليمان أورغ استهب حط شيبا قوية دي قراعنا حبدوت صحابورا حبقو عن كناجين أي كيجو متصلوا منزل الخو خلاص يجي بيجي بوجي هب حبقو عن قراعنا الجندين أموجو حط جاقادو تسمع يذهبونين تنجي سليمان أورغاس سجدة جهابون أبو نيلا ديت سوات صد هاوي
خير وحبيب صوبت رؤتي دال فاطمة يقنا بتربخيني عائشة تلنا بست أميزي تدويجيزي أبو بيتشا رسول سوچانغو قويا بترجعون تون بصديقان الأخير وحبيب وشورا دخشانا دومالاكما جيوجاني وشوهيزي فربان بوغيشان فاطمة يقخانا نوزي خاقواتي موجاني وشوهيزي فربان هيتشيلا دودك أتلالي دوق حبيب غوريلا بيت الأمت زحمة رسوقيلا حبيزي سبخانا عزرائيل سولا جاني وإنيجي دوست سانيشون جاني وإنيجي دوست سانيشون نقو سيني بيتشستحيقون حبيبا سيقنا فاطمتي دا أبشر دور ودير يا سعيسينا وقار هو وشوقين إمني تلقي ما كما دين الله وجنوكي كما دين الله وجنوكي السلام عليكم يا رسول الله وعليكم السلام يا ملاك موت تروح بوسيزيش من دي خواجارا دوي بوت لناني روحكي بوسيلا دوي بوت لجوني زيارتاتي تلهدو جبرائيل كي خراب يدي غرغدولا كي يغروكون وشوت أشوان إلى جبرائيل ملاك السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام هدو جبرائيل فانا يبدو نلتوها المؤنثول أسقوات لاري وهالمغوكونيش بيتسو جبرائيل دي بوغي بروخيل دي الله استسابو بطاني مثلغو أجاقير رهو الجنال داروغ الحور عزابي الجنال داروغ الحور عزابي رالله شروق متشيات أنت الغوز بصورة ملائك زابي مقهر رقو متشيات ابقرو جبرائيل ديبو غير خير دير أمة تسيب روخ شبوغيب دي أرغل بوغيب دير أمة بوغو عقوبة قوارثي بكير أبون عقوبة قوارثي بكير أبون ستلو دارتي لنأبون سواسي تشيلا هنشك إذن بوغو دي روح بوسيزي سيكيت أدلوها نادو ملاكومات كاران دي روح شدا چاياغي أبون كويرات إيريتانا رسولدانا هادي على تقيش خادي الأمة تثول دوس روح بوسيليم يا ملاكومات دي أمة تلدس روح تطلوتي ابتديت لدبت إرهانا
هو رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطان أثلو نخطة وريك ودوغي هو رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطان أثلو نخطة وريك ودوغي اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصف لساني هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان وإماء ما وعد الزمان والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن والكل من بعد الممات مرادهم نحو الإله الواحد ديان اللهم صل وسلم وبارك عليه. سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام
ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي وربي العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد. فهل تسعدوني بصافي الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام، وما ذكرهم أنسنا في الظلام. ونور لنا بين هذا الأنام. أموت وأحيا على حبكم، وذلي لديكم وعزي بكم، وراحت روحي رجاء قربكم، وعزمي وقصدي إليكم دوام. سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام، وما ذكرهم أنسنا في الظلام. ونور لنا بين هذا الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولد خيرة أهار خشرس شلب أجر بسنين. أبو بكر أصحاب أبون بيت بوغو صدير هم مولد أحن صدق يا تراو ودير هم مغوق إلى الخير يبقى جنته. الله نصيبها بقي صديق صلح المغتيب. هديق عمر أصحابك ثاني بيت بوغو ماشي وشي وغنيجي مولد قدوها بورا. وقدين وإسلام تشاقوها بروشيان. حبي الله إعانة إسلام تشاقوها بزي. هديق نورين عثمان الراعي بوغو صدير مولد أحن صدق داي دورا. بدروق حنين غزا وتهابور وشود هوشي وقين أبو رب الله قبولها بقي. عروس غارب رشد علي دسان بسنا مولد قدوها بروحي في سبب شنكرا. أبدون يلتون إن رائمان الدقروني. الله قرحاني جدار باقولي ساعتات. أحود معين عناسب مسيد القحد البقون مولد هون هبت القوي. الله نيجي سعادة بإرادات. جنيد البغدادي يسأبوني لاقي بوغو أوارق قدوها ونمولد الدي وشرف. وجد الإيمان ودكر شلبتها نيجي الله أحدها ويزي. معروف الكور خس الكلا دين ببوغو كن قاتل مولد ودي إخوان الأحروشي. أنبياء قل صدق وأخونا هيوتاديات. هاري الله دوسان يجهل قون صدق رخيني. فخر ديني راسي يسهدي بسون ببوغو سبحان لجو يغدي تادي مولد أحرام. صديقي شيء لا هلدا كتسير بورا
تعمثنها بالله نجرك في راشنا كوانا رسول هثمنا شرون وصليلا مولد أدي أحرى وثنه قراشي يسوع قلب نورا ثوقي صنع ثابت أعوني إذ أحرى شهاب بركات إذ قلت كرمشي نبعات صدى ثليلا عزيز ورسول الله مولد تدعي أمل قدرات ثبت الغاد مولد دلتك نقاشا إخوان الداد هارون يسير قحاد ورا جنات النعيم غدا يسوع سيبوك إلى شفيع الله نجدان دخاره بدور خيري يبرقور مولد الدي قستهاب القاتي وقار إنسان الزناث أخي قستهاب برا شيوغو دين أبو بوغو سيري ساقتياس الله دوسان جهاره بأجر الشوق هدي ببسحوليب رقوري رشتوني لا مالك زابز نكون نورا زيرين زي بركة عمثولي لا هشي سبب ثنكار بروقة ثل أهل يلدي آمين الله جبريل ميكائيل إسرافيل رحمن صوت الدواء صرخور خرا وراك أمتنا حولكو رحبوسنا أرى شفيع شفاعة رازي هبوش ساقا حبيب هداية بطل رازي بطلول ورسول الله ركضني فاق بوغيل قبيح هارورا وأسد قصار إنكار شعي كفوي غرار غلباس غزاوة ظلم أمة تطلب النور بركات يا ورب الله
ستورة بقوة إبل الله هو إناف أبو خدو بعبادات عدم ازدابت كويا علم كرامات شو كريشاني ساتورا جبرائيل سراق أغدا سر مخرج أرى مرحبا حبيب الله حلم برها إنسان ثم الحمد لله درؤمة راتدا بركة ربيع الأواب أحمد هوراب شهر بركة خيري يا بيتني أمة بخارا قرآن الله رحمناس يا محمد أبيشو إسو قدر خياشو خيلي في كل بلاد خيري يسوع أدبكي وما تشوف أزشدال أدب بيت إزين طلقو يزيد صلاة مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما وابديا صلاة الله خلق شقوخي در حبيب أحمد الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها بترهان. حصل القصد والمراد لا إله إلا الله وصف الوقت والوداد لا إله إلا الله وبرؤيا محمد لا إله إلا الله فرحت أنفس العباد لا إله إلا الله عن غرمي ولوعاتي لا إله إلا الله
لا يحركني الملام. لا إله إلا الله ذاك ديني وملتي. لا إله إلا الله ذاك لغاية المرام. لا إله إلا الله محنتي فيه لذتي. لا إله إلا الله سلوتي للهوى الحرام. لا إله إلا الله ما فتحت كفتناتي. لا إله إلا الله فيسني بلا كلام. لا إله إلا الله سكن الله عشقتي. لا إله إلا الله في فؤادي مع العظام. لا إله إلا الله وشفى سقم فرقاتي. لا إله إلا الله بالرث سمهار القوام. لا إله إلا الله ممن قلبي الجريح. لا إله إلا الله غير نظرة من الحبيب. لا إله إلا الله والوصال من صحيح. لا إله إلا الله ذا فأتي من قريب. لا إله إلا الله إن حجي وعمرتي. لا إله إلا الله رؤيتي روضة المقام. لا إله إلا الله مجل نور قلاتي. لا إله يحصل تمام. لا إله إلا الله يا إلهي وسيدي. لا إله إلا الله دمر البغي والفساد. لا إله إلا الله يا إلهي وسيدي. لا إله إلا الله لا تخيب لنا المراد. لا إله إلا الله يا إلهي وسيدي. لا إله إلا الله أصلح الأمر يا جواد. لا إله إلا الله يا إلهي بأحمدا. لا إله إلا الله هب بنصره لنا المراد. لا إله إلا الله يا إلهي بأحمدا. لا إله إلا الله أسقنا الغيث في البلاد. لا إله إلا الله يا إلهي بأحمدا. لا إله إلا الله رحمتك تكرم العباد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allah sutluli uratlalda zahir tlizi zaman gartlida علامة تاتنا علم بوغل كاشيشا كتاب ازدير كدا كينا زيغو حق ثانا حبيبها رسول رسول دانا يثو أرقها وثيدا سقرا إيسو كرمو كدانيجي سختيجو سعادتنا سمثارا إمام بوغيب أهلويات الله سير سهابون هونا أحمد قدو إسو أمات شراتي قدي أبروخ البوغو رخالدا بيتي زين تهيسي صلوات مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من آدم الأصل يتلو أصل جانانيك جندير الله ساسبت صيقين وزاكر الثيجيب زارا بريجين الدي وجروني الثر عزيز علم الخير هاوي خالق استادها منا حفركم أنا بوغيب علم بالهار وقرآن قدرها بوصالي زين فدكود بشنا قرآن طبيعة بوغي وطهر سوغي وطلون تلزم بالزينة وسلام سكوكنا وساس مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما يا در حبيب أحمدنا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها بإرهان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له مؤمنين إن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة كرحمة وهيئ لنا من أمرنا ربتنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فيهم إلا مراء واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عينهم تريد زينة الحياة الدنيا وقل الحق من ربكم فمن شاء جعلنا خلالهما نهرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن من السماء زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم ولمر على لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء دون للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذ تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما اتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره
واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقا فانطلقا حتى أقامه قال لو شئت لاتخذت غلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأراد الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى له نارا قال أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض الصور فجمعناهم جمعا وعرفنا نزلكم بالأخسر الذين ضل الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه
بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم العزيز ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وأبى الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا ومما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فالمأوى نزلون وأما الذين فسقوا دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان
فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم.
هب دنيا البوغو دينا سلوى بيتون تلدي خلق أحلب ورغليل دونكو أما خليل شبار شير خلدي شدال خيانة تبك المات رخان خط الله لكت قرار سراب شكر الخفيات شهادة بيت إزي إنكار هبولا روح باقي الدجيو ويت انكرسي الجنة الأخلون خبرهن أنا هنيو مقسكراو لغجي واتني جزاح سلدونكلون ابيت بكنا الله استتسلي جرى القيادسا وقابتلو هنا هب على سول عمل بكم صفات خيسي ذهبون خبتلن رقنا تلرب تايفا تخمت بلا سول عقرتي سول تساق والله لو تشوك أنارو روتلو للسيمالجي إبل إمنجي إلجي تصادسا طلايب قياس هنجي قريعنا شيو تشيسي شفاعة هبيم مساقين عيسى ازدي أحبالا جواب شولارو جنة الأرقراو براق ريك أراو جبريل السهدول معراج سلخان خلق سلخرياو أحمد وقسول اسوقي أيلان مسوريت أولا مناخت أبازول هيرالجي باكتون هالدول باقاسول بوحي راعون راقيجين قيتشاسول حلقي تقبيرهن حياتون كانت أولاد أهايا سوقي توقع علامة شول زيجارة بيخون ضعيفة بأمتك راك ألدي باجون رحمة أوك أو حبيب حليمة ورسول حيران سيزاولا إزول أرغلاس هنجي ورتون أنا عرش هالدي غرقي معو چاخولاغو راك عوديلاغو رحمن استتسوي سجداي الدچون ولا سوف يلان آيات صلى لا يخلف الميعاد جواب جهبون جاق قدر قبوجين وقت أديان ألقوا أمتسي شفاعتسي شفيع وچنتولا الحمد لله أولياء الجمو عريفونتا علماء الجمو صلاحاتا حبيبس إذنطون شفاعة هبون أمتسي قداب بهاتي كولا إزول شفاعة الشوزي بطلني شلاغو كوي واتسال إزول طبيعات أهل مشرب الدي خول سنباتني توغو إسول سنت ورهبيج أغو هداية حصول سي مراد باتني مشايخ زبازول سلسلة إخي سير سلوك أسول نتيجة هذه تدرغو موقع أراب راتشي معرفة دنيا الأخرى يسلو سعادة شوزي سادة القن صداق هل مغلي هبي هواقي النفس قنب قوة بطلني أقطب زول كارجين وري بيتشاقي بيت إرهان رزية بلغتي بطلني لغتي هبول زول هدول تنوكا سلك الأخلاق زول عشق وطني عارفون زول قن صحبة أقهبي عزرائيل شو يسلو أرغل باتني الله رخصي يلدا مطرهن هبي منكر نكير استا شكوى تجوني تاوبو هبيج اوغو ساعت بيتشاقي سرات ميزان الدا بوجي باتني بوجرب هالمالتي بالله دويغو الجان النعمات الشوزي بوتاني توغي نفس سوقي لوغبوزو كرشيل الله ويكي أسول لذات بطلراز لا إله إلا الله عمرب أبي أحمد دانتي سليب مقام بطلراز صلاة سلام استي عمرب إيه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا بصلاة سلام سي الله خلق سوق خيرية ودور حبيب أحمد دا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم.
خلق أس خس هورو حبيب أسل خيرالي خلق أثبيتون قيمة رعال دي باقونارو بحر المحيط ألدسان رعارت لن ثلاريل رسول أسل أسراراز إنسان حيران هولا أول ألدويج أراو أخير ألدواج أراو أدام ويجي ألديغو أورك لنوك أراو ألست بربكم بترهنا سيقلب قويت أتسي بجواب جنس بلايا تلوراو جندي علوت أولابغو مخلوقات بيجينا شول بيتسنت أخاز دا جاني بوتل راستباتو ليو أنت ألغو زوبالاز دا خيريب عرش كورسال دا الجاناز دا جانيرغي جندر تساركيبغو قراو كينال نيجيت سيريسل رسولاز درشت أراو أخاز دا جاني بريخسون روخل جندر بيتساراو دنيا شلبوك نازدا بصرماناف أهلو يال أزان إقامة هلوت اسمو جندر ريخسوليو الله تعالى يسول أسماء أزدور لسان لابقويل دا أنتكو تسار جندي عكال هابوراو هل كينال قدان دقان مستحق التسارزول عدد أزار قويل دي جيو قريسول باخنجو خليق أس جيوي جرب سورة الدا جبرائيل جندير بيرز داويخون خصائص التوكلراو تأديقيك إيغو نوخل خليق جنداويخراو خارل إبلغين أمينج أغو جندي هاروراو هل خنجو يتيم شراو أمية وشنوك أراو الله اسكدو هون عليم وشنوك خراو ملك مقربون يجي نبي مرسال هزدا بيخيج مقام تقرب كامل شراو كينال نيجي أديان الجندش الناس خل شراب خيس جندي هيج القرآن كدوي تلوراو معجزة تزول أصلو هب خلق أستونراو قاد عدين بيت أبسردي الكيناب جوجوبيخ كولو جنديتسا حد صوتوني تسام أمشلين هوين شلو هوين بمسك شلماح عيد الله سنباق خنيو ناقبو جيب جماعة سبيعة دين بيخ كولو راعاد جندير تلوينج او ريت إلال دات اوتشيج او واقون جيو تليجا نيجي عرض انت ادي واقونيو عدام از دا كيدا جو حاجات جندير بيخيج او جيو ماتلت ويخاناني حقلونغو ويخي كولو ويخون جندي بيرشراو راك الدا انتي هيج او انسان تأسا جاهلون عليما وشنطلون يو عدام از جندا سان هرات برخونك الهيزي هدينغو جيو ناقاتون تقديم حرام هابوراو محتلم شنطلوينج او هاك أسدي زباينج او هبك إلدا ساقو جيو عمرو يشكوات صداو دنيال تون جيو نقلو شن أمت بيستال شانيجي برزاخي يبج أغو شكيدا قد أسا إنج او أمت الشول كينال قو كيشال شليك العمالال كاميج أغو جنديق ملائكة راج أنيو راج أرى العمال زول شليك ألدا سانوخو ليو سيئة الراج أن يهل شورين هارو ليو هدينغو روزايال دي زيارة الواج أراو أغو جنديق زيارة هابوراو شنوك أنيو مغرب مشرق ألدسان أمة الشلوت لراس صلاة سلام بيت أن يهبيو السنة أوليو يوم القيامة تلدا خلق أدي باقين الدي تأتسبي عزرائيل أس خطاب جندي هابوليو جيوت أدي واقينج أغو نقيا بعلامة شلول أنبياء الرسول الهلجتين رقوناريو مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي بالصلاة والسلام شيء الله خلق أشلغو خيرية ودور حبيب أحمد دا الحمد دوي الله دنيا العالم شلخان مخلوقة شل سيد رسول شل نجيت لراو صلاة سلام دائما بأحمد دا شيء الله دنيا الأخيرة شل خيرات نجي بيت لليو جندر قرب صفات هبيز الحاج ونجي هدية شنبوك إنك أشازنت أهاويتسون هارور المناهزي كفارة شنبوك إني بيتنين داهب خبر خلها برالواتسازي راعي كميلة وحبيب كلامه إنا وحبيب كينابغو علامة شلو العقل توقع ومصطفى تقولغو مخلوق أتل دور شرع الشوي هبوراو هداية شلو غفو منوت لإشراه ليو دودي إنكار هبوراو كفر يلد خود أراو خوال دو تلكوش لرسول إسلام قبول هبيج إيو قرآن شلو آياتاز أحمد وك إن بيتسون يو ريتس هبيزي حق ليش محمدا تسارتراو رحمن الصلمولك شلو تلدودا جو بشفاعة زول معدان منغوريسي خاصليج إيو خليل الله منوك إن دالا إلى زبيتسون يو دور سنة تلتقون راوت أيال دا سنترقو ليو
صلاة بيت بيت إرهن منغورستك ألهج إو معراج الأسرار المنغورست حق لج إو حرالغون ملايك زباز دور غوربت أر أحج إو أنبياء أزول زمرات دور نور البرتسين خراو ريتسون ترال حديث از حفاظ الكميل خراو كرانده هلت أنراو مقام الدرا خراو قدوسي الخبر از خلافة التوك خراو تولغو مجتهد زبي هزدشون بيچه خراو بالاهن بير عرض أراو علمتلون حل خراو عمل هبون خوادراو رحمة شلت إرخراو تولغو مخلوق أتشي منهون رخل شراو جو بيجينا شي سبب شون منواتراو معجزة راو علامة الظاهرة زبرة نور القوان منغري ورسول هج او سيدرات الدشز عن يقضات الدقيواتشون خوارق العادات از عدم العجيز خراو علم كامل كينالغو مؤمن زبي منكمون يتيم شدال كلام الله القديم إرسل نقتراو الله سوقات إشون قدر الدكون خدو قريد أمة خلافة الراتراو خالق است شوية مرشد كوي شرط لدال شكر نتأدى بغوت أهل وارث خارستا خلارب نخمان شزي دليل حاجة للشول حمد جنرت الله سي أولياء الراتي دال مولاي صالي وسالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدي بصلاة سلام شيء الله خلق أشلغو خيرية ودور حبيب أحمد دا طريقة شل إمين أولياء أزول السلطان صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان أنبياء أزول سيد مرسلين أزول ختام صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان الله السلمان محبود حق وبيش رسول صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان الجان ججاح شل خان مخلوقة شل عرفان صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان سيرات نظام كاميلو كرامة البحر صلاة سلام أورق أمة الرقتلان عرش كرسة من أصلو أسرار رزول بيت إرهن سلام دودي أورق أمة الرقتلان لاحق علامة الأوال أمور رزول بايبيخي صلاة سلام أورق أمة الرقتلان أنبياء الرسول من سبب شنت أكشراو سلام دودي أورق أمة الرقتلان أهل الكبائر زي شفاعة الهرولو صلاة سلام أوارق أمة شورقتلان الله سو خزينة خلق أشلت إبيت أراو سلام دودي أوارق أمة شورقتلان رحمة شاخول بصحاب سالكي نزل مطلوب صلاة سلام أوارق أمة شورقتلان أهوال زل قوية سأمانة دودي بوغيو سلام دودي أوارق أمة شورقتلان أبادي يبروق أشلو روخل دودشون شوليو صلاة سلام أوارق أمة شورقتلان لواء الحمد كودوسيو كوثر حوضش مالك سلام دودي أوارق أمة شورقتلان مقام المحمود شيقود إهبور ومختار صلاة سلام أوارق أمة شورقتلان ابن جر ألكاية شيكان شتلور نور الله سلام دودي أوارق أمة شورقتلان الله سولدين الدنيج أحر الله صلاة سلام أوارق أمة شورقتلان أهل تصوف شل صدور الغان غلباق سلام دودي أوارق أمة هزدي إنكار هبولي قوم شلالم دائما أبدا على أبادي يوصى خلق شل خيرية ودور حبيب أحمد دا بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيريال دينا الواتسال خيريال دينا الواتسال الله سنت لركينا زوج زيارتك قبولهم وماتهجي الله أزا أزار درجة الجباخ نبيجي الله هيدينجو خيريال دينا الواتسال شقال أسهر الهنيريكار عدنان مثل قيام السوقات الأوارق صلى الله عليه وسلم ريكي زنت لكينا زوج توفيق ليجي خيريال دينا الواتسال نتلدا شقابي خلوغو خانيب أوارق صلى الله عليه وسلم أسهر
نتلد الحلقة عمر واليزا بيروك أنا حجل دقي أني أرقخون هل أسهر الجقاء نتلد ريخو لرجل هدينا جوجيش بيخولين أبن أنيشل دروك أنا عمر الواليزا بيجي عمر العليم زبيجي نتلد السأرة نتلد أموموجي هدينا جوجيش بيخولين أبن أنيشل دروك أنا أما نتلد السلك الواليزا بيجي عليم زبازدقي بيخيج بيخ أنا جقا نتلد هبوغو خريال دين الثلواتسل قدية بنعمة الله سنتلد لورا هل دوغو أورغا سنسلو يخلو چهات نتلقي أمانة هرونو جلجال قدية هادي بوغو تو كورل جغايج أغون تو أداب ترم جوهبيج أغون بيرتسينان أداب الدهبين زيارتي نو هدينغو خريال دين الثلواتسل هب تليفون تسا رقخزي عن نجرغو بيرت سبالله رب عمير كريشو لبجبوغو هب نتلت تليفون زاجراق خونو تليفون زوخ كبالهم باق خول ما خال نتلي هدي نغو تلفزيون سنجيبي كل شلوهب نتلي بوتخر اتليك اكاتشي ستوبا زوغو جقا انترنت الدهل هنيسا بالله زبيه لبوتخر تشياس اما زياره تبول ما خال العالم زبات سجديرغو تصورو بيرل اتشكابيتي نخون الله لو اورغا سوراسلو جديرغو بيرز د بالله زين بيرت بالله زينو دين الثلواتسل أورغا سوراس بوجي وقت ملائك زبيجي ركونا هذه بوجو خيريال دين الثلواتسل نجود أشقاء نتلدا بيخلو بوجو مشكيد الجعمير نقول نتلر الحمد لله مدرسة بيجعمير نقول الحمد لله كنا بقول نتلر شيك بوجو أما تصو شعات تصو شروك لجي بغاري زبون نتلر دغيستنا نتلو إيش كوشل دباتش نبوتخن الحمد لله الله سلدس تصونو نقول نتلت سلك بوك إن خيريال دين الثلواتسل هبراس هالدي أسكوش شرا مخال كينت سقول نتلت الدعاء بيزي الله سنتلر هب دغيستان راد زوم وفتنة بالله زسجيت أونيجي الله هيدينغو منافق زبازوجي فتنة شعزوجي بالله زسجيت أونيجي هيدينغو عليم زبيجي أستار زبيجي دغيستان دغيت سيكيجي الله سيدنغو عليم زباز نقري تلون الكينو دغيستان أهلو بخيخ الله سي الشكر هبيزي نتلي كينا زيغو توفيق ليجي شقا الحمد لله نتلي رغو عليم زبيجي نتلي رغو أستار زبيجي الله هل روك إن نتلي تس الشكر هبونا نهلت أديغو عملتو لتلو الله دغيستان الدا عليم زبيتسيك ليجيخا هب خاسكو تسئية من الثير باج ونبعيل علوق خبي راتهجي خاب إسلام العلون راك أنترال شعيلون الله سيدينغو دين الثلواتسل نتلي كينا زيغو توفيق لجي هب شكرو تشجعو شكر هبيز الله سي الله نتلر عرب هاتشالي زومو هبولو بوغيل نتلر دين الثلواتسل زي هب زوم بوغي هزدست أسا أيجي الله سب أورغا سوراسة بركة دغيستان إقليم سكيدا نيجي أونجيجي الله أورغ نتلد أسقوسا كامورا بقوجي باج أونجيجي كيدغو أورغ صلى الله عليه وسلم نتلد سوخونجي خود أجي الله سيدينغو جاقاجي واتهجي خا أورغ صلى الله عليه وسلم نتلقاجي والله أبولا تون أرقخونوجي نجوخ دير دين الثلواتسل جياتسل أبل الله سيدينغو دين الثلواتسل هني راسل دا أسقو نجوتس دعاها بي نتلكينغو وتسبي نتلكينغو هنير الله سيعلن راج على ثلاثة جين أبون هدينا توجيجي خيريال دين الثلواتسل أورغا سوراس بوجي وقت نتلدا ثلاثة عليم زبات أبورا أورغا صلى الله عليه وسلم شستيت سبيك كاروتشي هو جيلت وانغو أورغ صلى الله عليه وسلم يكاروتشي الله سيو أورغ ويكاراتلون جي نتلكينغو هريجي نتلتسا إن شاء الله خيريال دين الثلواتسل هبك نتلتسا دعاء بنني أورغ صلى الله عليه وسلم راس قبولها بالخير إن شاء الله دعاء نوجد صحابي دعاء نتلر هال كنا قد داغستان إقليم دا علم زباز نقري نتلر توفيق إقليجين داغستان راد الله نتلر ظلم فتنة بالله زسجيت أونجي أستار زبيجي عمر حاجي أستار زباز نقري تلني عمر حاجي الله سيدنا خيري دين الثلواتسل تأدوجو أمير استنقري تلني توفيق إقليجي
قو علي أصحاب استكرم الله وجهه قو أبو بكر عمر عثمان علي رجل مخل علي أصحاب الزمن الضبي بكنا خفيت نبي هو علي أصحاب استكرم الله وجهه أسكر رج على مخل هبشين أبو بكر جي عمر الجي زمن الضبروك إنش إله فيت نبي هل دور زمن الضروج إله فيت نبي علي أصحاب استكرم الله وجهه أبو رمخل علي أصحاب استكرم الله وجهه أبونا أبو بكر أصحاب استجي عمر أصحاب استجي خدوك أن يندونج عثمان جي عدل أصحاب زبينه نجد خدو نوج عدل جروك أن ينهفيت نبو جينه الله سخيري دين الخيات صل نتلت سهانش لزعن هبول خدعاء أدوجي أمير استنخر تلين توفيق إكريجين الله سو أمرت قبل الشنجرات هجين أبون هنشا سبق خر نجد سب دعاء نتلت سب دعاء هبيزي كوجي الله هزجق أقوى سبق خر الشكر هبيزي توفيق إكريجين تلي أدوجي أمير استا تحخد إتكون شيء نخكي ويتلون وجين أبون هس مالتر أبجي هبول بوجين أبون الله سيدين قون تلر أسترز بزي جتلي خ الله شليه وسخلي الله سيدين قو خيريا دين الخوات صل نتلر عليم زبيروجو أورج صلى الله عليه وسلم إرسله أورج صلى الله عليه وسلم إرسله هيك روج الخو هزي جتلك أبدوعها بزكلا هلوجو عمر أرغل أدي بوسهر الشعيه نطلع دا جاهل زبز عمر لك أبجمال شل الشعيه روجو العليم زبي الله هسهل جدا غيستنا دق وبق خنا عن سكاجي الله هسنيت جرات هجي خهل علم طلب هبول الجي أما علم طلب هبول يلد سجي علم يلدر قرب عمل خسيت هبول الجرات هجي الله هسخيريا دين الخيات سنتلرت أدوجي وأمير أحمد حجي أفندي يسقط السروه أبو لبوجو نتلي الله هسعمير النعمات هتخونين خاسكو جاق نتلي دليل شنوجو هالجاق أسهروا ودي ابن نعمت وجو خيريا دين الخيات صهيب هل نعمت هذه الشكر هبون نتلسا جاق يا سبق خراب نية هبيل هادنا ديت نية هبونا الله السعلون الله سطور النعمات هذه لذي رجل نعمات هذه ديد الحج أقول طور النعمات هذه الشكر هبون صيا سبق خراب تيكوخك أنا عن حمير الحمد سلزي الله حسب الحمد سلزي حضور ده نتلي توفيق إكريجي الله حسب الحمد هدينجو معنا قلت سلزي توفيق إكريجي الله حسب الحمد صلى الله عليه وسلم أنت تبقى آيات بوجب سورة الفاتحة الله حسب صلى الله عليه وسلم أنت تبقى الجنة لروه جراها جخنتلي الله حسب دينجو بطلب ميت تبقى الجنة لو كهو جراهم بيتيرهن الله حسب بطلب تلوهن رولهم جرات هجي الله سيدين قو خود سخولجون أورج صلى الله عليه وسلم دانش أجي هبيك خيريا دين الخيات صل هاري بوجو قديب الأسرة نجود ريخي لهني أورج صلى الله عليه وسلم راس نجود بيخي لهني أورج صلى الله عليه وسلم مسلنا يتشاشين أبورا نتلاقو تجيجي مثال ثمك إن خيريا دين الخيات صهيب مسلنا يتشاشين أبورا ثوق نوز أخقر الله نجود حساب به أورج صلى الله عليه وسلم كود بغربك أتل عجائب قد صاكم مجيب هيدينغو خيريا دين الخيات صل آدم عليه السلام رات قدت أدبت إرهن الله سويتشارا مخال ثم ملائكة استحيكزك ونجئب ملائكة قامت شلون بصنا هو آدم عليه السلام رات قدت أدوسارا مخال هغب كعبابا لمخال تو قامت عنهج بيت إرهن الله أسأل جنة تثبت أنا بحجر الأسود تصربو جيب ملائكة هب هنا بكريت نتلد الحلقة وباتش هبول باك أن نتلد حجر الأسود هب خيريا دين الخيات صل تو زمان سن تشبابت سا بيك زجيبك كوبيك زجيبك خون هبك بيك هونجي أون هشلو خود أنا رات قدت حجر الأسود الخيت إن بكيسك الله هسي الشكر بوجو خيريا دين الخيات صل هب حجر الأسود الخيت إن بكيسك نجود بيخي زبوجو هب أورج السورة صل ده أسكو هبوجو خيريا دين الخيات صل هل ده أسكو الشرع مخل نجود سبيت الشهادة شايقولين أبونا دين الخيات صل هب حجر الأسود حجر دوجو الشينا وتشيس بسم الله الله أكبر أبو روشينا وتشيس إلا الله استتسبه بحجر الأسود نوعليها بزبوجلا هو تشوجين بسول منشين أول
الله حسب حجر الأسود نتلد بيخلو بيجي بهال داغستان رات بيكرا هي حجر الأسود الله هستتسبين نحليها بيجي خا هي داغستان أهلو بجين بتئرن الله توقع حين قرب أهلو جين دور أورق السودود سويت أو رسول السنة تلقيت أنرال هي وطل إزجي وطلون أسهر زجيرك أررال هي وطل إزجي وطلون هسوا مولد الجهرورال هي وطل إزجي وطلون هستس صلوات بيت أربو جين هي داغستان أهلو أهلو إن أبون الذين من نحليها بول بخبات هجي خا الله هستتسبين الله هسنيت كنا جوهني أسهر الدرج أرالجي هي الخدين جو الله هستتسبين نحليها بيجي هي كنا جوريخ كانين أبون هنير هدين جو خيريال دين الخلوات صل نتلد الحلقة عمير سلوجو أنتون نقور هالشقلون هالأسهر ريخي زي بطل أما بطلج بطل زي بطل رايج إنك أوج الجروج خلو الله هسهزوجي إبراهيم أورجا سو قربان عن قبول بزيارة هبيجي خيب الله هستتلر كينا زوجو هبيجي هدينا هدين جو دين الخلوات صل هل هني راج إنش إب هزو علاج يكون عذر يكون هل هني راج إنشل هزو بك إن شاء الله هب أويس القرانية السعدب هو أورق صلى الله عليه وسلم يخي زواج أروهو أورق صلى الله عليه وسلم يخي تشوك قبل إحمال شرب جهبون نقص سرو الذين عيش قبات هجي خاني تلرجي أورق السوق صلى الله عليه وسلم لتلدا سعى شيء استرات لدى أورق صلى الله عليه وسلم يخي تشوك أما أورق صلى الله عليه وسلم ويخيج إن أبو نتكينو جروجو الحمد لله ويعيش قيل ده ويخيزه شاقول له خيريال دين الخيات صل شانجي سردو يلعدنا أورق صلى الله عليه وسلم نتشجح له تأيل ده ستونين أبو بتئرن الله استهارون أما خيريال دين الخيات صل أورق نتلد سوخ جين أمن تعجي سردو يلعديجو الله هس خيريال دين الخيات صل إيجو تشي استيلا ججح له تأبي خيلريلا إيجو تشي سوبيرز ده ججح له تأبي خيلريلا هو جيلا الله هسعلون تيجي تجو جندير جو دين الخوات كي خرو جيلا هدين جو الله هسعلون بعد السماع وشخلا جو توبو هبور البيرل جيلا الله هسجق أهنير تشارل هل أورجا سو أسهر ذي خدمة هبور الدين الخوات زل بيرل قرشي تجو تيجي تجو هيش خويل ده هل لسه أسهر ذا أسكت ذي كارل دين الخوات زل جي هل كنا جو نتلاقي كنت إخلورا قتلوك السند تلوك خدمة هبورو جل هل علق خبي الله سيزاجي جوجح حلوت أبي خوجي بيخوجي تنشيب ما حتنش أجيجي نتلد كينا زوج أجيجي الله سيدين جو خيريال دين الخوات صل هلاقة تايبايل دغوت ريك أجي خنيت لهم الله سيعلون دين الخوات خيكرال تيجي تقول خيكرا بلي تايبايل دغوت ريك أجي هيدين جو خيريال دين الخوات صل توبو هبولا جو روحنا العودي زين تلاقي توفيق تلاقي خيريا دين الخوات صل نجد هني بخلا فاطمة رضي الله عنها رقد إنما خل أورق صلى الله عليه وسلم تلي السيغة هبور بهبو نجد حساب بي أورق سبيش يدخلي ياس فاطمة رضي الله عنها رجبازو سيد لنك إني جوهي الجنة خلو هلال تشانجي خنجو هبورب هل تشانجي رد خنارب هبو بخيزبو جو نجده چانگی هل کورل گی غرل چانگی آوارگست صلی الله علیه و سلم کنگی هبورل چانگی آوارگست صلی الله علیه و سلم اسکویگی یک ارای فاطمه رضی الله عنها الهبو هدینگو آوارگست صلی الله علیه و سلم سیغت هبورل دین الخوات صل آوارگست سویاس فاطمه رضی الله عنها رقل ده ارامخال هل عمرو بلبك أمجو كالله تصلوا لبك أمجو هل القرآن هدين قد صحّق زمان الكينة قد صدق هبو لبك أمجو هل تصلوا القرآن الرك المعنى هبو لبك أمجو بيرت ستقول لبك أمجو معه حتى أتسكينك إليك لبك أمجو كرة صحّت إذا بقول لبك أمجو هبو هلب هبو بقول نجودة سبي هدين قدين الخوات صل نجودة بخلا بلال أصحاب رضي الله عنه يا صبرشي قلقوم كوفشين بلال أصحاب رضي الله عنه يقوموا جو خاينيو هبجيبوا جو خاتشانجي بلال أصحابس هرات بيرتسينو بلال وتسبن تلاقي كين زيجو مؤنيزة بزيك هك أحروشي هيوك أنا خاعمير عقوبة بكروشي إسلام بصر وعلمير بزومو هبونا هسي أما هس أبونا خا الله توكين كي عن هست أبو جهل تسهرن أبونا نيجي كي عن الزومو هبونا نيجي هبدينا سنقوي تلاين أبون
الظلم جحكنا رق جحكنا قتش جحكنا أما الحمد لله هسو هس أحلى بكاكيت وتسيب هس أحنخ هلو كاك أحلى وشيء سو كاكي شرو لمخ مقرب قوم بيخولا وقخانت لده هدين قدينا الخوات صل كعبة يلدي واخنا ونوك إيجوشي هوك أنا بلال أصحاب رضي الله عنه كاك أحيزجي لتلر داغستان أطلع قلوش شو قصنا الراغ جهبورال هب كابور زباز الصحابات لقيت أونرو هدينغو عدل ديوان جهبورو هدينغو عادات هذه هبول بلاخلي جريخي نبورو إمام شامل قدس سرو هو جخا هو حورا برات لدا روجل جقاني داغستان أطلع قلوش شو قصنا الراغ باشرا وشيء سورات لدا تدرجونيت قلوش شو قصنا العدل نظام هبورو وشيء هدينغو دين الثوات صل هو غولي بوك عرب زمان الحزبات شلي بوك عرب بايرقكي هو غولي ما خلت السوق راتشولق بوك عرب خنجرجي بوكو خنوجود هني بيخولا هو جي واخينا ونوك أنا كعبة يلدت أد كنا بقو خلق الدويخيزي هدينا عشق يلد بوك أنا صاحب خلق ويخيزي كعبة يلدتين واخينا ورو هو هورا برات لدا قوري نتلق أروجل الله هسيهلي جيبوكو شكرو هدين قدينا الثوات صل هني نجد بيخلا مدينة لو الجنة لو أخين أبو رب باك على السبوس هرب ككيلتن الله حسب ككيلتن بيخرا عدينا الجنة لو أخيت النعمة كنا للفنجرات هيجي خنيت هدين خيرية دين الثوات صل كعبارو قتلو كماش جيبو خانو جده هني بيخزي الله حس هب كعبة رقدت أدبر بخانجي لتلد تلاخ كعبة رقدت رشتنا عمير رحمة الجي رشتنا ملائك زبيجي هالملائك زبيجي رحمة الجي تأدي رشت أرب خانجي بوجو كعبة يخلوهت إنا بجماج جبوجو هني الله هسيل كعبة يلدت أدرك أرال هل نتصيد جامو جبجي هب خانجي بيك كرال عدينان بيت إرهن الله هسجوجو بيخيزون جدي تروخي زريك الله هسيدين قدينا الثوات قديه هربوجو هب أورق السراس هالدقي هب حجر الأسود هالدقي هرقط شرا مخل نجد سخصب دعاها به لتركينا زوج خزان أهله محمد أورق صلى الله عليه وسلم أمة تلف هيدات لبقى جيناو هدين جو خيرية دين الثوات صل رغت الله دسجين تلا دغيستان إقليم تكون جين هري شيء يقولين أبونا نية تقويل خبراس نتلي سيغة هبور بقويل أحمد حاجي أفندي قدس سروه أبونا هبراس سيغة هبون خدوب جندي بطل الأنيلة نجود سيراغ نقل فنتزيلة تيجيت أدي وصون أبونا جندي بطل الأني نجود سهب يراغ باخت شنتزين جندي بطل الأني نجود سهب يراغ راتلوت لبوق إذا تورون تعين بحلدان شيء يقولين أبونا ني أورغا سوراس بوجبك أتلراغ بك أنرين الله هسيرت سبقو نتليه لبرهن للشوانا الحمد لله الله هسخيريال دين الخيات صل بيشون قوة برا يراغ دعاتهم بات بحط إذا بيزي كوجيجي خانتلر هب قوي دا بيشون أورغا صلى الله عليه وسلم أم مكلم مؤمن شي يسو يراغ هب دعا بوجين أبن هلي بيراغ توم بات بيراغ حط إذا حط إيجو بوك إن توفيق تلاقي خانتلي الله هسيب حط إذا بيزي كوجيجي نتلي الله هس إمام مهدي واقع نحن تلاقي خانتلي بيرتنا طبيعة الله هسالس أسهر رد تهجي خيرية دين الخيات صل تغيستن إقليم الخلقي عرب هاتشالي خرات لدسجي رات لتلقي تتزل وات دين الخيات صجي تتزي هو إنتزي هبر هرتقه إنتي بيتلزي سبات لنا جرارة تهجي الله هسيدين دين الخيات صل هاني رجعني للكينو رقصة الله هسعلو نيتك هبو رجعني توفيق لكيجي الله هس إبراهيم أورجا سو قربان عن قبول بزيارة كنتلر كنا زوجات هجي هيدين قدينا الخيات ص هاني راج من المخلت كيس صلوات بيت إذا كنا زوجهاري بقو صلوات بيت وجراج عين جاني تلوهن الدت سريت هاو بقي هبين هيدين هاني جاني تلوهر مخلت هبهار رشنا بدعاء هبين الله هس هب هبيزي توفيق لجي قب تو زمان الخلا بصور ببرك أرونك أنيلا صاد هاري زرك أرون هالمؤمن زبط سحارة نيلة تصاد أما تصاد بايج إلا
كيعن هراني قد بايجيل تو كابورشي است هراني لا هرين بيت إيران الله است تصاد باين أبن هس أبني لا كين هالش عازي تصادين أم دعاء أبني لا هس شخون تصاد بني لا هس أبرح حدو هاد سنجي رقول دوست سلام خال مؤمن زبي هالروك أنا بهشملتون مؤمن زبازو نجر دعاء قبولها بيجين كابورشي است دعاء قبولها بنين هزدي أبونا تنجي بيت إيران الله كوني لا عينيكون بصور بابزهارو لمخل عينيك كونك أنيلا الله هسقب سرازو قبول هبول ريلا نتلت عمير هاري زين أبو نتلر هارت لازوق عينيك كيزي العشيق خنوك أنيلا بيت إيران الله نتلق عينيك كيزي إث بيت إيران الله استقلاري الغول خيريال دينا ثلواتسل هدين قول كابورشي يسهر ربيلا غستوك هاريلا رحادان غور راحي وطليل الحادان سرازو قول تصاتلون التنجي نجد سحساب بدينا ثلواتسل دينا ثلواتسل الله هو كنا نتلقى عينيكون نتلت سهارو لمخل الله هس نتلات هجي خان نتلت سهارة رب قبول هبول الفنجبات هجي الله هيدين كون نتلقى عينيك كيزي عينيكون هارة رب قول كيزي توفيق لكي عمل هبيزي توفيق لكي خان هيدين كون دينا ثلوات صل نتلي بتئرهن الله هس تلتش بجويلا نتلي الجنة هب دنيا لدا نتلت سهارة رماخ تلتش بجويلا أخيرة هذا تقولي لنتلي الله حسب دنيا لدقي أخيرة هب دنيا الكوشرب أخيرة كي تكون الجنة دروسيبات هيجي خنت للكنزو هنير أسهر الرجل أورق صلى الله عليه وسلم بقرال هل أصحاب زبيقون صدق لتلكين نقول لواء الحمد أبو لبرقة دغور إذا إمريك اللهم أمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا القلائد عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب حرمت عليكم الميتة والداء أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخرقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمتم فكلوا مما أمسكن عليكم حل لكم وطعام الذين لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم تشكرون واذكروا نعمة واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا
اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله عليم قدير. وقال قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله وآتاكم ما لم يؤت من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة أدباركم جبارين ألن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون خافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها أملك نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس عليهم ندم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من يبحث في الأرض ليواري سيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد قتل الناس جميعا ولقد جاءت ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون إن الذين كفروا لو أن لهم
ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص
فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة هزوا ولعبا ذلك بأنهم يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارع والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذ بني إسرائيل وأرسلنا إليهم كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.